السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم حلقة محلية تاني. لأن احنا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن قبل ما المدير الفني بتاع الزمالك يجي وقبل الدنيا. دلوقتي المدير الفني جه، دلوقتي جون ادوارد بيمشي كل اللي في النادي، ناقص هيمشي حسين لبيب. دلوقتي شيكابالا اعتزل، دلوقتي ميدو قال لك خلاص مهمتنا خلصت. إيه اللي بيحصل يا عم؟ ايه ده يا عم؟ مش فاهم ايه ده. ولاد النادي فاهم خلاص مفيش واحد هيمشي ميلا. او ميلا 25 سنه بره، فاهم؟ انت ايه ده؟ انت عامل امن في النادي بره كل حاجه مفيش. بس ما حدش هيبقى. انا هبدا هو بالفرق هينزل دي. بيان اقاله حسين لبيب ده خلاص كمان يومين. عامل ايه؟ انا عايز الاول قبل ما ندخل في الزمالك اقول لك مبروك التاهل للسيمي فاينال كاس العالم الحمد لله. بخطوات ثابته قوي قوي ده قوي. ايه ده الحمد لله احنا خسرنا قدام فلامينجو كسبنا. وكمان في الفاينال يعني هتكسبوا ان شاء الله فلومينيز. اه طبعا وفي هنكسب الفاينل فلومينيزي ان شاء الله. وفي الفاينل ولا يبقى عمالين ماشيينها زي الفل، ده مطلعين الهلال ما اعرفش ازاي طلعوه، كان جون اي كلام. تياجو سيلفا الفرقه كلها حاجه 40 انا سنه. عايز اسالك سؤال، تياجو سيلفا بذمتك اداؤه ايه رايك؟ انا مش فاهم ايه ده ده ازاي يا ابني افضل بيلعب من كده؟ ديساسي. انا مش عارف اجي النادي ليه اصلا. ما فكرنيش في ده يعني. بس بقى لا، بس برافو مدويكي، معلش سيب لنا الموضوع ده، بس موضوع مدويكي احنا لازم نجيب من عندكم اي حاجه معلش. لا وجبت كل سنه تيبا انت عارف نزله من 2019 لدلوقتي. قال لك ارسنال كل موسم بيجيب لاعب لتشيلسي اخر 6 سنين ما عدا موسم. قال لك مش عارف 19 ويليان، 20 ديفيد يا لويس، نهار اسود. مش عارف ايه، كاي هافرتس، جورجينيو. مش عارف كل سنه لازم لاعب منكم، فاهم؟ بنعشق والله الماركت، في الاخر كلهم بيفشلوا يعني. ليه يا عم؟ جورجينيو كان كويس لا الاعلام اللي تشيلساوي بيصور كده انا باين. دي حاجه هو نتكلم فيها حاجه بعدين. بس هي حاجه مش منطقيه يعني. هو اصلا ارسنال بدا يبني جيل من امتى عشان تيجي تقول لي تحاسب تقول لي والله ده في سنه كام كانوا بيجيبوا لعيبه تمشي المركب يعني ايوه بالظبط. ابدأ من موضوع ولاد النادي اللي حاصل مع جون ادوارد. الدنيا بص انا يعني جون ادوارد، انا الموضوع ده ماشي ازاي؟ يعني انا شايف ولاد النادي ما حدش جمال حمزه طالع يقول لك انا ابن النادي. ابن النادي ابن النادي ازاي يعني؟ يعني باي اساس؟ وائل اباني طالع يقول لك انا ابن النادي. طارق يحيى كل طالع يقول لك انا في مدربين لاولاد نادي الزمالك، في مدربين اكفاء ومش عارف، وبيتكلم على طارق مصطفى وبيتكلم على. طب يا جماعه انتوا ولاد النادي صح؟ طب ساعدوا الراجل جاي جديد على بيئه مختلفه، تجربه مختلفه خالص، اول مره يجي حد مدير رياضي يمسك بره بقى مفهوم واحد زملكاوي ومش عارف بره الكلام ده. طب ساعد التجربه، في ناس زملكاويه جابوه حازم امام يعني كان ابن مين؟ هو ابن الزمالك. احمد حسام ميدو كان ابن مين؟ كان ابن الزمالك. فالناس دي كلها يعني مش عايزه الزمالك ينجح، لا الناس دي عايزه الزمالك ينجح والله، بس بيفكروا ان هم يدعموا تجربه ويعملوا الراجل ده يبقى راجل جاي جديد يساعدوه ويعمل البيئه بتاعته. فانا مش فاهم يعني الضغط ده كله ايه سببه. وانا طبعا هتكلم واقول يعني رايي في الموضوع بشكل اكبر ايه في الحته بالذات تصرفات اصلا جون ادوارد. يعني لو انا هفصل تصرفات عن كلام ولاد النادي، يعني في دلوقتي ولاد النادي ليهم تصريح. بالظبط ايوه، اللي غير اداؤه بقى هو نفسه، غير بقى اداؤه غير وغير بقى افكاره. الحاجات اللي هنحكم عليه فيها اللي هي اه اهم من كل ده، اللي هو انت هتكون الفريق ده ازاي. بالظبط. يعني انت هتكون الفريق ده ازاي، ده بعيدا بقى عن مشيت مين من العمال ومشيت مين وجبت جهاز فني مين، لا مين الفريق اللي بتاعنا اللي هيبقى موجود، مين الاجانب اللي هيجوا. احنا قبل ما نصور طلع خبر ان احنا تعاقدنا مع شيكو بانزا ده. سمع، انا ما شفتوش طبعا ما اعرفوش، بس سمعت ان الناس معظمها معترض على الصفقه يعني، بس دي لكل حادث حديث. ايوه انت دلوقتي بس انا اسمع منك، اه انت شايف يعني ايه التصريحات بتاعت ولاد النادي دي؟ انا عايز فعلا حابب اتكلم. بص انا ما ينفعش احط كل الناس في سله واحده. بالظبط صح. بمعنى ايه؟ ما ينفعش احط الشخص اللي انا متاكد من زملكاويته حتى لو بيعمل تصرفات تضايقني مع شخص تاني انا شفت منه موقف خلاص ده اتعمل عليه اكس. بمعنى ايه؟ واحد زي جمال حمزه. جمال حمزه ده راح الاهلي، انضم للاهلي،
وانضم لمعسكر الاعداد بتاع الاهلي في المانيا في 2009. تمام. وبعد كده طلب ان هو يمشي من الاهلي ساعتها، لان الاهلي ما ايدوش في قائمه افريقيا ساعتها، حسام البدري ما ايدوش في القائمه الافريقيه. وده اللي حصل ساعتها، وده اللي جمال حمزه طلع ساعتها قاله مع شوبير بعد ما جمال حمزه فسخ عقده مع الاهلي وراح الجونه. كنا احنا بنلعب الجونه والماتش خلص 1-1، وكان جمال حمزه هو اللي جايب فينا الجون. تمام. وكان من ضربة جزاء في الحضر، يعني من الماتشات القليله اللي الحضري حرس فيها مرمى الزمالك يعني. جمال حمزه بعد الماتش، كان زمان لما اللعيبه كانت بتعمل مداخلات في المباراه، طلع مع شوبير. شوبير قال له طب موضوع النادي الاهلي حصل ايه؟ جمال حمزه ساعتها قال له موضوع قائمه افريقيا. جمال حمزه لما طلع مع عمرو نصوحي في بودكاست من فتره، لما كان عمرو نصوحي بيستضيف نجوم، جمال حمزه قال لك ايه؟ قال لك انا طول عمري زملكاوي، بس انا فكرت فيها باسلوب ان انا هروح العب للاهلي كلاعب محترف، بعد كده ارجع تاني اشجع النادي لان انا بيتي قدام النادي عادي والكلام ده. ولكن لما لبست فانيله الاهلي انا ما قدرتش استحمل فطلبت الرحيل. طبعا هو للاسف انا ما عنديش فيديو للمكالمه بتاعته مع شوبير للاسف، ولكن هو مش عارف ان في ناس عاشت أيوة الاحداث بالظبط. وشافت الاحداث، فاهم؟ فهو فاكر ان هو لما يقول كده بيعتمدوا على خلاص. ذاكره الناس طيب النسيان. انت يا عم رحت الاهلي، فانت اصلا زملكاوي اذا كنت انت رحت الاهلي. مفيش حد زملكاوي هيروح الاهلي. نفس الكلام كابتن وائل الألباني، مع احترامي انت كنت من فتره بتطلع مع ابراهيم سعيد، اللي بالمناسبه هو يعني عمرنا ما نشمت في حد في موقف وحش، ربنا يفك ضيقته. انت كنت بتطلع مع ابراهيم سعيد اللي هو واحد كان من اكتر الناس اللي بتهاجم شيكابالا ومن اكتر الناس اللي بتهاجم الزمالك، كنت بتطلع معاه من فتره مش كبيره. طيب انت يا وائل يا ألباني مضيت للاهلي في وقت من الاوقات، ومضيت للاهلي الناس بتقول قبل مباراه الزمالك والترجي في 2004 اللي انت جبت فيها جون بعدين بوست الشعار. فبرضه انت بتتكلم على اساس ايه؟ واحد زي طارق يحيى تختلف وتتفق معاه، بس مش هحطه في سله واحده مع بالظبط، ده الناس دي. حقيقه. ليه بقى؟ طارق يحيى انا عارف ان الراجل ده غلاوه الزمالك عنده من غلاوه عياله. إيه لما تيجي تشوف رياكشن الراجل ده لما كانوا الكبار اللعيبه بيتفرجوا على السوبر الافريقي، ماتش السوبر الافريقي مع بعض، وكانوا مصورين حسن شحاته وايمن يوسف. شوف رياكشن الراجل ده لما كسبنا. شوف رياكشن الراجل ده، كان احمد عطا مصور فيديو من 3 4 سنين اللي كنا بنلعب الاهلي في دوري الطايره ماتش مهم وكسبناه برضه، مصور رياكشن طارق يحيى لما كسبنا. فانا مش هحطه في سله واحده مع الموضوع مع الناس دي بصراحه خالص. اختلف معاه لكن مش هحطه في سله واحده مع الناس دي. ففي النهايه المعيار بقى بالنسبه لي ابن النادي بجد هو اللي يهمه ان النادي يبقى كويس مع اي حد. بالظبط. انا مش موجود مش مشكله، مش مهم الفضل يتنسب لي حتى لو انا صاحب فضل والناس ما قالتش اسمي، مش مهم. يعني حازم امام وميدو مثلا دلوقتي مش هم اللي جابوا جون ادوارد، افرض جون ادوارد نجح الناس هتطلع تقول تشيد بيهم لان هم اللي عملوا التجربه دي. حتى لو الناس ما شادتش بيهم مش هيفرق معاهم. هي دي البوينت كلها. احنا عانينا سنين كتير من ان احنا عندنا ناس في مجلس الاداره سواء مع المجلس ده او المجالس اللي قبله، مش مهم الزمالك ينجح، مش مهم الزمالك يبقى كويس، المهم ان الزمالك لو عمل اي خطوه ايجابيه الفضل ينسب لنا، واطلع اقول انا اللي جبت فلان وانا اللي جبت علان وانا اللي جبت. بس هي دي المشكله، ودي الحاجه بصراحه اللي هي مميزه في الاهلي عننا. بحس ان هم عندهم من وجهه نظري يعني دايما طبعا عندهم طبعا يعني حاجات بتديهم افضليه زي الموارد الماليه وكده، بس بحس عندهم ان هم عمر ما مثلا واحد فيهم هيحاول ينسب الفضل. ما حدش بينكر خير النادي عليه. يعني هو اهم حاجه ان الاهلي يكسب، مش مهم بقى مهم الانا بتاعته. بالظبط. عكس عندنا انت عارف انا قصدي مين اللي كان فاهم، عارف انا قصدي مين، اللي هو كان يطلع يقول لك انا جبت فلان وانا جبت علان ومش عارف ايه. فاهم؟ حتى الناس اللي هي دلوقتي يعني انا مش عايز اتكلم عشان ما ادخلش الامور في بعضها، بس حتى يعني مثلا زي ممدوح عباس في وقت من الاوقات حاول ان هو يحجز على ارصده النادي بالظبط. في الوقت اللي كان مرتضى منصور هو رئيس النادي. ده برضه تصرف واحد يعني فاهم غلط، تصرف غلط. انت بتضر النادي، انت بتضر النادي في النادي. فدي بالنسبه لي نقطه يعني نفسي ارشق سهم يعني كده في دماغ الناس دي بصراحه، اللي هي لا اهم حاجه ان النادي يبقى كويس بقى مش مهم مين. بس انا
يعني هي دي الفكره بالظبط. انا متفق معاك 100% بصراحه، ان احنا التعميم في اي حاجه غلط. يعني احنا ما ينفعش ان احنا نفضل ناخد مثلا الكلام ناس معينه، لا هو ده اللي وافرضه ان كل الناس دي ولاد النادي دي، فاحط كل الناس دي. ودي الكلمه مثلا اللي قالها برضه، نتكلم يعني على شيكابالا اللي قاله في حاله مع ابراهيم فايق، بس دي الكلمه اللي برضه قالها شيكابالا، قال لك ما ينفعش تحط ولاد النادي ان انت تقلل منهم، او ان انت تسوق في كلمه ولاد النادي. لا، ولاد النادي ده ليهم، لا دي حاجه، دي قيمه لازم تقدرها، لازم تعترف بيها. فدي حاجه كده. ومن هنا هنيجي للقرار، قرار جون ادوارد ابن يعني النادي، مش ابن النادي هو اللي طلع من الناشئين. بالظبط ايوه. في ولاد نادي طلعوا من الناشئين، بس مش ابن النادي هو اللي طلع من ناشئين النادي. لان معتز ينو من ناشئين النادي، بالظبط. طارق السعيد من ناشئين النادي، لكن عبد الحليم علي مش من ناشئين النادي. بس دي نقطه مهمه. ايوه. انا دلوقتي هنتكلم على القرار نفسه. ماشي، القرار نفسه ايه؟ اللي هو القرار بتاع جون ادوارد، نفصل فكره ولاد النادي ومش ولاد النادي. يعني احنا دلوقتي نفصل ان ولاد النادي هو اللي قالوا الموضوع ده، اللي هم سلطوا على فكره ان دول ان ما فيش اي حد زملكاوي موجود في المنظومه اللي هي، او من ابناء النادي او من الناس اللي حملوا شعار الزمالك قبل كده موجود في اداره الزمالك، او في سواء مدير كوره او سواء اي حاجه وكده. ففي يعني في نقطه الناس بتتكلم فيها ده كطرف تاني يعني، وهي دي اللي انا بناقشك فيها، اللي هي ايه؟ اللي هي ان اصلا ما فيش حد زملكاوي في الجهاز. فهل ده قرار صح اصلا؟ يعني بعيدا بقى اولاد النادي قالوا ايه وما قالوش ايه، لا هل القرار نفسه صح ان ما يبقاش في حد في حازم دي ان امام، الزمالك؟ في حازم امام برضه موجود في الجهاز. وفي طبعا عبد الناصر محمد، وما بيقال ان هو شخص زملكاوي. يعني هو طبعا مش من ابناء الزمالك ولا لعب للزمالك، بس هو بيقال ان هو شخص زملكاوي. اصل في ناس تقول لك ده مثلا هينزع هويه الزمالك، هويه الزمالك هتتنزع علشان ما فيش حد من ابناء النادي في الجهاز. بس مش هتتنزع ان انا بقالي 3 سنين مش بشارك في دوري ابطال افريقيا. بالظبط. بس مش هتتنزع ان انا بقالي حاليا 23 سنه ما كسبتش افريقيا. بقالي 23 سنه ما وصلتش سيمي فاينال غير 3 مرات. دي هويه النادي مش هتتنزع في الحالات دي، لكن هتتنزع عشان ابناء النادي مش موجودين. طب انا عايز اسال سؤال، هو انا مش ده كان في فترات بيتعين ناس اهلاويه في جهاز الزمالك، كان ليه ساعتها الناس دي ما بتتكلمش؟ زي مثلا ايمن حافظ وقت من الاوقات اتعين. طب انتوا كنتوا فين ساعتها؟ كان محدش يقدر يفتح بقه ساعتها. انت فاكر الوضع ساعتها كان علي موجود ازاي؟ وكان كلهم اصلا بيشتغلوا في القناه. فالموضوع بعيد تمام البعد عن الصحه. يعني هويه النادي اصلا بتتمثلش ان انا يبقى عندي ناس من ولاد النادي شغالين فيه، بتتمثل في في هويه الفرقه بتاعت الكوره اللي هي بقت بتلعب كوره سيئه جدا بقى لها 3 سنين. بالظبط. من رغم ان انت المفروض مدرسه الفن والهندسه. طيب هويه فرقه اليد اللي اتدمرت بعد ما كانت بتاكل الاخضر واليابس بقى لها حوالي 2-3 ما بتشوفش اي حاجه. هويه فريق السله اللي الزمالك طول عمره هو والاتحاد اقوى فرقتين سله في مصر. هي دي هويه النادي. مش هويه النادي ان انا ما فيش حد من ولاد النادي. طب خلاص يا عم هات حد من ولاد النادي حطه. بالظبط. طب ما انا السنه اللي فاتت كان في ناس من ولاد النادي في الجهاز، واللي قبلها بقى لي 3 سنين ما. لا وفي حاجه كمان، يعني هويه النادي دي انا شايف انها اصلا حاجه بتستمد من جماهيره، يعني اصلا ده الاساس يعني. او يعني في انديه طبعا زي بيراميدز ومش عارف ايه بتاع ليها نظام، وبتحاول دايما تحافظ على النظام ده عشان يفضل قائم يعني، او مكمل بنفس طريقه الشغل، بنفس طريقه العمل بتاع كل الافراد المنظومه. فلازم يبقى الكفاءه هي المعيار الاولي وبتاع. لكن في الزمالك هي كده كده هتبقى موجوده. يعني انت مثلا بتلعب باسوأ لعيبه، انت رحت جبت زي ما رحت جبت كاس ورحت جبت السوبر الافريقي، فانت برغم كل حاجه يعني فاهم، برغم كل السكواد دي، لان في هويه اسمها، في هويه الزمالك وبيئه الزمالك بتصنع النجم. يعني انت هويه الزمالك طول عمره بيصنع النجم بالظبط يا ابني. ده دي غايبه عننا بقى لنا فتره. احنا صنعنا نجم اللي هو دكتور يعني دكتور النادي، احنا الجماهير صنعته نجم فاهم. الناس زعلت لو هو ماشي، الراجل الدكتور محمد اسامه ده لما مشي الناس متضايقه انه مشي. يعني الناس ولاعيبه كتير، يعني لعيبه كتير جدا يعني. احنا بنهتم بادق الناس، يعني ممكن نهتم بميلا، ممكن نهتم بكل الناس، حتى يعني
طبعا ميلا يقدر فوق راسي، احنا بنتكلم. ده بصراحه الوحيد اللي انا كنت ضد انه يمشي. اي ما بالظبط. انا هنا بقى انا هنا اتكلم اقول رايي في الموضوع ده بصراحه، يعني موضوع اللي هو جون ادوارد والقرار ده نفسه. انا رايي ان جون ادوارد خد قرار يعني مش ريسكي، هو قرار ان هو واحد عايز يدعم طريقه تفكيره. يعني ايه طريقه؟ يعني راجل عايز يبقى دايما انا مش محاط بناس ممكن تخوني، انا محاط بناس اقدر اسيطر عليها، ناس معيارها الكفاءه، ناس تقدر تبقى تابعه ليا. ودي حاجه انت لازم كزملكاوي كتجربه جديده تدعمها. ده رايي. يعني انت مهما كان الراجل ده انت مختلف، انت محتاج واحد مثلا يبقى جاي معاك جديد زملكاوي مش عارف ايه، انت عايز تدعم التجربه دي، فاهم؟ بس هو في النهايه قرار خطير ان انت مع يعني انت كنت ممكن مثلا ما تخشش مثلا تقول كل اولاد النادي دول مع السلامه شكرا انتم ولا واحد فيكم يسوى بالنسبه لي وهجيب ناس جديده غيركم. كنت ممكن تسيسها شويه، يعني تعمل علاقات مع ناس جديده في بيئه جديده، فاهم؟ تخش مثلا تبقى في تكون علاقه مع واحد من ابناء الزمالك من هنا من هنا. هو بص، هو يمكن قال لك انا مش هقدر افلتر. بالظبط ممكن. وعلى فكره الزمالك برضو، هو الزمالك انت لو ركزت الناس امبارح قالوا اول تمرين للفريق كان في استاد الكليه الحربيه. يعني احنا نقلنا التمرين من النادي. دي حاجه اكيد جون ادوارد وراها، ليه؟ لان هو مش عايز اي حد يبقى ليه علاقه بالتمرين خالص او بيطلع عليه. بالظبط. انا اعتقد انا كده. انا مش انا بص، انا حتى القرارات دي كلها مش ضدها، حتى لو ماشيه ميلا يعني والله مش ضدها، بس يبقى حاطط في اعتباره حاجه، وحتى الناس الثانيه في اعتبارها حاجه ايه؟ ان التجربه دي مهمه قوي انها تنجح. يعني التجربه نفسها بعيدا عن الاسم، يعني جون ادوارد ده شيل، فاهم؟ اي حد هيجي مكانه انا بصراحه ما اتفق معاك. تقفلش على فكره انا الباب لسه ده. سامعها من حد كان بيتكلم زيك بالظبط كده، كان بيقول لو الشخص فشل ما تفشلش بالظبط، ما تفشلش التجربه. يعني التجربه. ايه التجربه؟ بمعنى ايه؟ ان انت لازم يبقى عندك مدير رياضي يبقى هو المسؤول عن بالظبط. الكوره. واحد، والمدير الرياضي ده مش لازم ان هو يبقى واحد من عضو مجلس الاداره، مش لازم يبقى واحد تابع مش واحد عارف مختص. واحد مختص بكده، بيجي عارف الوكلاء، عارف اللعيبه بتروح بتيجي بكام، ما عندوش مشاكل، يتعامل مع اي حد. الحاجات اللي زي كده مهمه جدا. يعرف يتعامل مع الاعلام، يطلع اخبار بطريقه معينه، وعنده ناس تيم تحته سكاوتنج، يعرف يطلع اللعيبه بارقام مش عارف ايه الحاجات دي. دي شغله ثانيه، مش شغله واحد لا اللعيب ده حلو اللعيب ده وحش، لا فاهم؟ اتفرج عليه ماتشين يقول لك اللعيب اجيبه، لا فاهم؟ بس جون ادوارد زي ما هرجع تاني لنفس النقطه، اخذ قرار ريسكي، او قرار اللي هو ايه، خطر جدا. ان هو القرار ده لو انت جه الدنيا فشل، يعني الدنيا فشلت معاك، انا منتظر ايه؟ ودي اللي النقطه اللي هتكلم معاك فيها، اسالك انت منتظر ايه من بعد تجربه يعني ايه اللي نهايه الموسم تحكم ان الراجل ده نجح ازاي وفشل ازاي. بس انت في النهايه اذا فشلت هتحط غضب ناس كتير جدا، غضب عليك. الناس قالت لك اتفضل، الجماهير وساندتك على فكره ضد الناس اللي بتطلع في الاعلام واللي هم بيقولوا على نفسهم ولاد النادي، ومنهم فعلا ولاد النادي زي ما انت اتكلمت عن طارق يحيى. الناس ساندتك، فانت لازم تبقى قد المسؤوليه جدا ان انت تعرف توصل للتارجت بتاع الموسم، ان انت تعرف تحقق اهدافك. وهنا هتكلم بقى عن انت شايف اهداف الزمالك بس لازم الاول نقول ان انا حكمي الاهم على جون ادوارد من تكوين الفريق، ولحد دلوقتي احنا سمعنا اخبار كويسه. يبقى ده اول هدف، انت اول هدف ليك ان انت تكون الفريق، وان انت تكوين الفريق ده مش بس اللعيبه اللي بتشتريها، وهي اللعيبه كمان اللي بتتخلص منها. وبصراحه لحد دلوقتي اخر اخبار سامعينها ان احنا هنتخلص النهارده من مصطفى شلبي، يعني يفصله عن الانتقال للبنك الاهلي ساعات وبمبلغ 35 مليون. ده مبلغ بالنسبه لي خيالي يعني. تمام. وهيبقى سيد نيمار برضو هيبقى موجود في الصفقه، وتقريبا مقابلهم خدنا احمد ربيع ده كمان من البنك الاهلي يعني. فانا بالنسبه لي انك تمشي الحطب الميت زي ما بيسموه دي حاجه مهمه جدا. لعيبه كتير جدا المفروض تمشي من الزمالك، ايشو، حسام اشرف، لعيبه كتير، مهاب ياسر، محمد عاطف ده ممكن يطلع اعاره لان انا بشوف ان هو فيه الرمى، او يمشي احمد محمود. لعيبه كتير قوي المفروض تتخلص منها. فدي حاجه مهمه. وتكوين الفريق ده اللي احنا هنحكم عليه امتى؟ مش هنقدر نحكم عليه دلوقتي، احنا هنحكم عليه لما الموسم يبدا ونشوف ايه اللي حصل ونشوف مين الاجانب اللي جت. فانت تكوين الفريق، طب تكوينك للفريق ده برضو انت بتقيمه بناء على ايه؟ هل مثلا ايه يعني مثلا السنه الجايه ما تخلص، السنه الجايه اللي هو الموسم الجاي، هتقيم على اساس ايه طول الفريق؟ انت هتشوف بعين. اول حاجه هتشوف الصفقات اللي جت دي فادتك فعلا
ولا زي اللي حصل الموسم اللي فات؟ دي اول، انا ما اعتقدش ان هيبقى في اسوأ من الموسم اللي فات يعني. تاني حاجه، انا من وجهه نظري الزمالك صعب جدا انك انت تقاوح مع فرقه زي الاهلي في الكواليتي اللي عندها، انك هتجيب لعيبه نفس الكواليتي. الكره فيها كل حاجه، ممكن تكسب ممكن بس انت انك تجيب كواليتي الاهلي او ممكن تعمل فرقه فرقه اقل اسماء يعني انت مش وعلى كده، هتروح بس تجيب فرقه لعيب احسن. زي محمد علي بن رمضان، اه مش هتعمل كده. ايوه، بس انت ممكن تعمل فرقه بامكانيات اقل بس الفرقه احسن، يعني فاهم كفرقه. ممكن تعمل فرقه بامكانيات اقل بس تقدر انك تناطح الاهلي، بس مش هتجيب لعيبه اللي هي زي الاهلي. ايوه فانت، ممكن تعمل منظومه اقوى. ايوه يبقى انت بتتكلم اول حاجه ان انا انت عايز ارجع دوري ابطال افريقيا. ايوه يعني الخلاصه بتاعتك. انا عايز ارجع دوري ابطال افريقيا، حتى لو افنش تاني انا موافق. من الاخر. طيب السؤال، لان لما هتنافس يعني مثلا بيراميدز، انا برضو حد يقول لك مثلا انت كده معناه ان انت هتاخد مكان بيراميدز مثلا، او حتى لو يعني، لان الاهلي هو اقوى سكواد في مصر، فانت بتتكلم مثلا انت هتنافس بيراميدز، هل تقدر تنطح بيراميدز انت من وجهه نظرك؟ طول عمري بقول ان الزمالك مهما كان فرق كواليتي بينك وبين بيراميدز فرقه مش جماهيريه، تقدر تكسبها عادي. انت تقلل كسبتها اهو الفوارق في دي فاينل بالجماهير. الكاس. ايوه تقدر كسبتها اهو تقلل، في فاينل الكاس. تقدر وبعدين تقلل عايز الفوارق اقول لك بالجماهير. حاجه، بيراميدز السنه اللي فاتت خسر الدوري. هو سيبك من الحوار اللي حصل بتاع عدم خصم النقط، بس هو انت خسرت الدوري بشكل كوميدي يعني، فاهم؟ انت خسرت ماتشين من فاركو وسيراميكا ورا بعض بشكل كوميدي، فاهم؟ فبيراميدز لا، تقدر تناطحه عادي جدا. انا برضه انا موفق يعني نفس الاهداف اللي انت قلتها بصراحه. انا يعني في النهايه انا حكمي على جون ادوارد وكده ان انا مش عايز اشوف نفس اللي شفته. يعني ايه مش عايز اشوف نفس اللي شفته؟ يعني انا مثلا ناس ميدو وحازم جم في فتره اللي هي الفتره اللي فاتت خلاص، جابوا الجفال، جابوا صلاح مصدق، مصدق. وجابوا في نص الملعب اسمه ايه ده اللي هو محمود جهاد. محمود جهاد، وجابوا احمد حسام مدافع خلاص. للاسف كان حظه سيء محمود جهاد يعني. محمود جهاد يمكن افضل واحد بان فيهم اعتقد، لان الجفاني اتصاب ما لعبش، حظ سيء طبعا ماشي يا عم، بس انت جبت مصدق مع احترامي كواليتي اقل اصلا من اللي عندك، ده مش كواليتي اجنبي. هو لازم تجيب واحد سبيشال. ميدو طلع قال لك هو افضل من اشرف داري، هو في اشرف داري مش كويس يعني، بس ميدو طلع قال لك كده لا يعني مثلا وجبت لي زي ما بقول ادي كده اثنين اجانب من اللي انت جايبهم، انا عايز امشيهم في خلال 4 ولا 5 شهور. بص، هو احنا ده مش للاسف كان ده في سوء حظ غير عادي للجفالي، لان احنا شفناه كان شكله مبشر. ده اول لمستين برضه. ايوه، ما انت شفت تاني، ما هو قالوا لمستين صلاح مصدق اول ماتش كان بان مبشر، فاهم قصدي؟ ايوه صح. ما انت لازم تحكم على اللاعب بعد فتره، بس هو انت بتتكلم ان يعني اغلب الصفقات انت عايز تمشيها في نهايه الموسم، ده ما ينفعش الاقيه السنه الجايه. أيوة، يعني انت جاي تبني لي سكواد والاقي نصه عايز امشيه السنه الجايه برضه، يبقى انا كده انت راجل كده. وانت كل اللعيبه اللي جبتها السنه اللي فاتت وعايز تمشيها ما عدا بنتاج. بالظبط، ده ما ينفعش خالص، ما ينفعش اقبله تاني يعني. أيوة ما فيش يعني الفكره اللي انا في رايي المشكله فين؟ ان احنا عندنا الفرق ما بيننا وبين الاهلي ان احنا من الاخر المارجن بتاع الايرور بتاع السكواد بيلدينج قليل جدا، مستحيل، صعب جدا. الاهلي انت فشلت 4 سنين ادفعهم لك وامشي. ايوه الاهلي جاب لعيبه كتير جدا، واحنا اشرف داري ده انا من وجهه نظري لعيب عادي جدا. بالظبط ماشي، ولما في امثله موديست وفي امثله اليو بادجي وفي امثله كتير يعني. انت بقى ما ينفعش خالص. والواد اللي هو برونو سافيو لا كتير قوي، الاهلي كتير جدا جدا فشل، ويقعد ويمشي ويجيب غيره. عشان كده الناس حتى ما بتحسش بالموضوع ده، انما احنا عندنا لا، بتفرق جدا. بتفرق المارجن اللعيب انت هتموت وتمشي سيف الجزيري ومش عارف تمشيه، عمال بتحاول مش عارف بيسموها ايه اللعيب، عارف اللي هو بيقول لك الجلد والسقط يعني. بينفضك عشان تنهي عقده. بالظبط، زي اتشيمبونج وزي فانت دايما بتعاني من المشكله، مش ينفعش الاقيها تاني. ماشي ممكن تجيب صفقات تفشل، انا ما عنديش مشكله عادي، ما هو ده طبيعي جدا، امر وارد، بس لازم تبقى قليله جدا يعني. ممكن بجد فعلا احتمالها لازم ما تبقاش اكتر من 5%، فاهم يعني 5%، حاجه كده يعني رقم. هو ده بقول لك بقى، هو ده اللي هتحكم على جون ادوارد عليه بالظبط. تاني حاجه ان انا الاقي فريق يعرف يبقى متنافس، يعرف يلعب كوره. احنا ما بنعرفش نلعب كوره بالظبط، فريق تنافسي في الملعب، اشوف سمات فرقه
في شخصيه في الفرقه، في طريقه لعب انا عارفها، مش ان انا بتفرج على تيم او كل ماتش فرقه مختلفه، فاهم يعني؟ ده مش هينفع. فده كده ملخص موضوع جون هيدو. حلو نخش قوي بقى. نخش على ايه بقى؟ نخش على عندنا الاول ميدو. ميدو انا كان نفسي ان ميدو بس بدل ما يرجع قناة النهار يعمل اللي هو اتقال الفترة الأخيرة ان هو هيقدم البرنامج الرئيسي في قناة الزمالك. ده كان كلام هو اللي قاله بنفسه. انا كنت اتمنى كده لان انا محتاج ميدو حاليا الزملكاوي، مش محتاج ميدو الحيادي. فده كان نفسي يحصل. مش عارف، قناة الزمالك بقى لها فترة برضه بصراحة ما فيش حد يجذب الناس فيها أو برنامج قوي فيها. ميدو كان يفرق قوي، فاهم؟ عكس مثلا ما كان في وقت عفيفي، كان في وقت محمد خليفة وأحمد عطا في القناة. حتى لما كان في وقت خالد الغندور، كان خالد الغندور برضو كان ليه طريقة كده. أنا بحب يعني دايما بشبه خالد الغندور عندنا شبه سيد عبد الحفيظ عند الأهلي، يعني فاهم؟ بشوفها كده يعني. فقناة بصراحة كانت محتاجة ميدو. بس دي كنت حابب أقولها انت سريعا. محتاج ظهير اعلامي يدافع عن حقوق الزمالك، حتى لان حتى خالد الغندور ما بيعمل. خالد الغندور دلوقتي اه، مفيش. ده دلوقتي بيشجع الأهلي. مش عارف الصراحه في ايه ده، مش فاهم ايه اللي بيحصل. المهم عايزين نخش على المدير الفني. لازم أنا قبل ما أخليك تتكلم بقى فنيا، الأول نقول للناس من هذا المدير الفني البلجيكي. بقول محطات يا باشا. البلجيكي يانيك فيريرا بسرعة عشان بالظبط. الراجل ده بدأ مشواره التدريبي وهو عنده 23 سنة. بدري جدا، بطل كورة بدري بسبب ان هو قال لك انا حاسس ان انا لو كملت في الكورة هبقى لاعب عادي جدا. يعني التصريح ده هو قاله. فبطل كورة بدري. اول حاجة مسكها ناشئين اندرلخت، مسكهم 6 سنين من 2004 ل 2010. الراجل ده مع ناشئين اندرلخت في فترة تواجده صعد لعيبه معروفه شويه يعني صعدوا في الوقت ده. روميلو لوكاكو طبعا، عدنان يانوزاي اللي هو لعب في مان يونايتد وكان في بدايه مسيرته الناس بتتنبأ له بحاجه خياليه، وبعد كده راح سوسيداد وراح دورتموند فتره. تيلمنز طبعا. وتيليمنز، وان انت قلت لي برضه موسوندا اللي هو هو لاعب ولدنا. تشيلسي. اللي لعب في تشيلسي وقت فتره وكان برضه الاصابات انهت مسيرته يعني. الراجل ده بعدها مسك مساعد لميشيل بوردو موسمين في الشباب السعودي، كسب الدوري كمساعد معاهم وكان انجاز كبير جدا للشباب. بعد كده ابتدى ان هو ياخد اولى خطواته كمدير فني مع فرقه شارل روا، فرقه بلجيكيه في موسم 2012 2013. كان اصغر مدير فني في تاريخ الدوري البلجيكي، 31 سنه. مسكهم الموسم ده وانهى في المركز العاشر، ولكن مشي بسبب اختلاف في وجهات النظر مع الاداره ومشاكل وتوتر علاقه بينه وبين المدير الرياضي بتاع النادي. اللي انتقل بعد كده لواحده من انجح محطاته التدريبيه او الانجح، وهو فريق سنت ترويدن. ده فريق في الدوري الدرجه الثانيه البلجيكي. مسكهم موسمين. اول موسم فشل في الصعود، تاني موسم صعد بيهم للدرجه الاولى، اللي خلى فرقه ليها اسم شويه في بلجيكا زي ستاندرد ليج انها تتعاقد معاه. ومسكهم برضو موسمين. اول موسم فنش في المركز السابع وفاز بكاس بلجيكا، دي البطوله الوحيده اللي حققها كمدرب في مسيرته. والموسم الثاني اول 5 جولات ما فازش غير مباراه واحده وتمت اقالته. انتقل من ستاندرد ليج. بعد كده راح فريق اسمه كيفي ميشلن. ده فريق كان جاي وفي الدوري البلجيكي برضه، وانهى معاهم اول موسم في المركز السابع، ولكن برضه في تاني موسم تراجع النتائج واول 6 جولات فشل في ان هو يكسب اي ماتش فيه. راح بعد كده فرقه اسمها واسلند بريفن. اسماء كلها مجهوله جدا، اسماء كلها تدل ان الراجل ما مسكش اي نادي. اقوى نادي مسكه في كاريره هو ستاندرد ليج، اللي هو برده مش نادي كبير قوي في بلجيكا يعني. يعني مش اندرلخت، مش فاهم.
وقعد معاهم 3 شهور. كان الهدف تجنب الهبوط، ولكن لعب 10 ماتشات، فاز مباراتين بس وتعادل مباراتين وخسر 6. بعد كده بقى راح في تجربة في الدوري السعودي مع الفتح السعودي. مسك الفتح السعودي، وكان الهدف من مجيئه ان هو يتجنب الهبوط. فعلا تجنب الهبوط. الموسم اللي بعده فنش في المركز السادس، وكان كانت الناس بتلاحظ ان هو بيعمل مباريات كويسة جدا ضد الفرق الكبيرة. يعني كسب الاهلي وكسب النصر وتعادل مع الهلال. الموسم اللي بعده برضه تراجعت النتائج، وتمت اقالته بعد شهرين بس من بداية الموسم. بعد كده راح تجربة بعيدة انا عايز شوية. اقطعك في الحته دي. في الفتره بتاعت السعوديه دي مشي برضه، خلي بالك كانت الفتره دي بيتكلم، كان بيقول لك ان عانى الفريق برضه من اصابات وكورونا. يعني اللعيبه كانت بيقول لك في بتاع 6 7 لعيبه من ورا كل ماتش، فكان فتره لأنها خلي بالك من تجربة كورونا. ناجحة بعض الشيء، يعني لأن اه. هو خلاهم يتجنبوا الهبوط وفنش بيهم مركز انا شفت سادس. جماهير كتير جدا في الفتره دي كانت حباه قوي، يعني جماهير من السعوديه يعني كان حباه يعني. اكمل بس قلت اقول لا لا المعلومه. عادي. راح فرقة أمونيا نيقوسيا في الدوري القبرصي، تجربة قصيرة، تجربة 3 شهور، وتمت إقالته برضه بسبب اختلاف في وجهات النظر وسبب سوء نتائج. بعد كده الراجل ده راح نادي إيه يا عم؟ راح نادي دوري السعودي تاني، نادي الرياض السعودي. نادي الرياض السعودي، ولكن سابهم في مراكز الهبوط، وكانت برضه النتائج سيئة جدا وتمت إقالته سريعا. بعد كده مسك فرقة اسمها مولنبيك. الفريق ده كان في مراكز الهبوط في الدوري البلجيكي. كان هدفهم ان هم يتجنبوا الهبوط، ولكن الوضع اللي كان ماسكهم عليه كان سيء جدا، ففشل في ان هو يصعد لان هو يتجنب الهبوط، هبط بيهم. ولكن الاداره اللي بسبب ان هي شافت الفرقه اتحسنت وعارفه ان هو استلم الفرقه على وضع صعب، قررت ان هي تجدد الثقه فيه، ولكن فشل برضه في ان هو يصعد للدرجه الاولى، من رغم ان هو لعب البلاي اوفس بتاعت الصعود، ولكن ما صعدش. ودي كانت اخر محطه ليه قبل ما ان هو يمسك الزمالك. الراجل ده درب 9 انديه. لو هنشوف سي في، هو سي في مش قوي. السي في فيه اقالات كتيره، في اختلاف في وجهات النظر مع المدير الرياضي، مفيش تجارب ناجحه. اغلب التجارب الناجحه قوي هو سنت ترويدن ده اللي صعد بيهم، والفتح الى حد ما، لان النتائج زي ما بقول لك خلاهم يتجنبوا الهبوط، وتاني موسم فنشوا سادس، ودي حاجه كويسه بالنسبه له. بس فحابب بقى ان انا اسمع منك، بس حبيت اقول للناس اوفر فيو عن لا ده انت مسيره. شرحت الراجل ده مش عارف. لا انا قلت جبت كل مسيرته بس. ده انت فصصته لا يا فصصته. عم انا ما قلتش هو بيلعب ازاي ولا اي حاجه. بص هو انا الاول احب اقول انا يعني انا طبعا ما كنتش اعرف يعني اسماء من المجاهيل، فاهم؟ بالنسبه للمدرب يعني يانيك فريرا ده ما اعرفوش صراحه، فانا طبعا بحثت فيه. فانا حابب لازم اقول طبعا ايه الحاجات اللي انا مصادر اللي انا يعني استخدمتها في معرفتي للراجل ده، والحاجات اللي انا هتكلم فيها بعد كده. فهم حرفيا حاجات كتير. اول حاجه ان انا سمعتها بودكاست كامل ليه. بودكاست ده حوالي ساعه وشويه، 10 دقائق حاجه كده، ساعه و10 دقائق الراجل ده بيتكلم فيهم عن يعني كان بعد المحطه بتاعت السعوديه بتاعته الاولى. الراجل ده اتكلم ايه عن مسيرته في التدريبيه لحد الفتره دي، واتكلم عن بقى هو بيفكر ازاي، وايه طريقه تفكيره بقت عامله ازاي، وايه اللي بيدور عليه. اتكلم بشكل مفصل جدا عنه. وهو البودكاستات بتاعت القناه دي او الناس دي كان بيركزوا اكتر على المينتاليتي بتاعت المدرب نفسه. يعني هم بيركزوا ان هم عايزين يسمعوا مش المدرب مثلا بيعمل ايه، لا هو المدرب منتالي وسيكولوجيا ازاي بيتعامل مع اللعيبه والحاجات دي. فهم بيجيبوا الناس اللي هي من الحته دي بالظبط في القصه دي. فكان فبودكاست بتاع يانيك فريرا كان بيتكلم في الحته دي. طيب فده اول مصدر انا اعتمدت هتكلم عليه من خلال معلوماتي. تاني مصدر اتفرجت عليه الراجل ده اتفرجت عليه في محطات فريق الرياض في السعوديه، انت اتكلمت عنه. المباراه اللي ادارها اتفرجت على مباراتين ليه. مباراه قدام الاتحاد اللي خسر بسكور فيها 5 قدام الهلال اللي خسر فيها 6. خلي بالك انا قلت هو بيعمل نتائج كويسه قدام الفرق الكبيره مع
الفتح. عشان بس بالظبط. الناس دلوقتي مش مركزه، ممكن الناس ما تكونش مركزه. فهو من ضمن الماتشات دي كان ماتش الهلال ده، كان ماتش كنت ميت بصراحه. كان ماتش ايه، كان ديو تعليمي ما بين مدحت شلبي واحمد عفيفي. فكان بصراحه الماتش ده مسخره. نيمار نزل فيه. ايه؟ نيمار، ايوه انا فاكر لما مدحت شلبي قال له الغمزه دي ب 100 مليون حاجه. يعني فظيع الصراحه. الماتش كان اصلا الديو التعليمي ده كان مسخره يعني بصراحه. لا لما طلع محمد رمضان، ده محمد رمضان ده ولا مين ده؟ هو محمد رمضان. فظيع مدحت شلبي بصراحه. المهم يعني، فده ايه المصدر التاني ده. المصدر التالت اللي شفته مع النادي الاخير البلجيكي ده، انا مش حافظ اسمه اصلا. مولنبيك. انا اصلا ممكن اكون بقول الاسماء غلط. انا عايز اقول لك ان دخلت على جوجل وكتبت عشان اسمع الاوديو، عارف لما تكتب حاجه عشان تسمع الاوديو مش عارف انطقه ازاي. يعني اول نادي شارل روا ده كنت في الاول مش عارف انطقه. صعب اصلا. ايه شارل روا؟ ما هو بقى فاهم. فالنادي البلجيكي ده، النادي اللي هو الاخير البلجيكي ده، اتفرجت عليه على لقطات كده من الماتشات، ملخصات ماتشات، كذا ماتش اليوم. فدي كل المصادر اللي انا هعتمد عليها في الكلام في الفتره اللي جايه، او الحاجات اللي انا شفتها. فانا كلامي هيبقى عن ايه؟ اول حاجه ان الراجل ده اتكلم عنها. قال لك ايه؟ قال لك او الحته اللي انت قلتها بالظبط، انت اللي قلت بالظبط، اللي هو ايه، اللي هو ساب عمره هو 22 سنه، ساب لعب الكوره وهو 20 سنه. قال لك السبب ده ايه؟ قال لك حرفيا بالظبط كده. قال لك انا لقيت نفسي ان انا ما بقتش، ان انا مش شايف نفسي ان انا هلعب وورلد كاب مع بلجيكا، مش حاسس ان انا هوصل للمكانه دي مع الفرق، ولا العب في فرقه كبيره ولا الكلام ده. فانا كنت في الليفل بتاعي قائد من قواد من القيادات بتاعت الملعب. عارف لو اللعيبه في مصر فكرت كده مفيش حد هيبقى بيلعب. بالظبط حرفيا. والله احنا عندنا الناشئ لحد 28 سنه. فدي كانت اول حاجه قال لك عليها. قال لك انا ايه، انا حسيت نفسي ان انا لازم اشوف كارير تاني، وان انا شفت نفسي ان انا ليدر في الليفل بتاعي، يعني في الفرقه بتاعتي، الفرقه اللي انا بلعب فيها انا ليدر فيها. فبدات من خلال كده انا افكر في ايه، في التدريب. وبعد كده طبعا اتكلم عن اهم تجربه اللي انت اتكلمت فيها، اللي هي ايه، احد اهم التجارب يعني بالنسبه له، اللي هو ايه، تدريب اندرلخت الصغير في الناشئين 6 سنين. اتكلم بقى عن كل الاسماء اللي انت اتكلمت فيهم دي وتدريبهم، وقال لك ازاي ان الراجل ده مثلا ان هو قدر يعني يشوف حتى الاخوين لوكاكو كان يعني هو شاف لوكاكو واخوه، فبيتكلم شاف الفيزيكاليتي بتاعتهم وبتاع. وقال اهم الحاجات، يعني كان من ضمن اهم الحاجات اللي الراجل اتكلم فيها في حته بتاعت القطاعات ومش عارف ايه وبتاع، ان ايه، ان انت ما تحاولش تغير سمات اللاعب. يعني مثلا ايه، يعني احنا مثلا شفنا لوكاكو، ماشي، يعني نتكلم عن لوكاكو مثلا. الحته دي على فكره اتكلم فيها كونتي على توخل، يعني مثلا بقى نفس النقطه دي. ليه؟ قال لك ان يعني لوكاكو انت ما جول سكور او جول ماشين، ماشي، انت ما تحاولش تخليه زي يلعب زي بنزيما. قال كده حرفيا، قال ما تحاولش تخلي لوكاكو يلعب زي بنزيما، لا تخليه جول سكور. مش هيعرف. عكس مثلا توخل كان بيحاول يستخدمه في اكتر في بناء اللعب والحاجات اللي زي كده. فمن ضمن الحاجات او العوامل اللي سببت في الفشل لوكاكو. بعيدا عن كده يعني هو ما اتكلمش في الحته دي بتاعت ان لوكاكو مع تشيلسي، او اتكلم عن لوكاكو بشكل عام او اللعيبه بشكل عام، ان انت ما تحاولش تركز على حاجه من بره مناطقهم ومن سماتهم. ده بيديك ايه؟ بيديك فكره ان الراجل ده، انا مش هاجي مثلا اقول لشريف العب في مركز غير مركزك او طريقه لعب كده. فقال حاجه مهمه في نفس السياق ده. قال لك انا يعني انا في وسيله اتصال ما بيني وما بينك كلاعب. يعني انت اللاعب مثلا، انا مش عاجبني العب في الحته الفلانيه، ليا عايز العب مثلا في المكان الفلاني، طريقه لعب فلانيه، ماشي انا هسمعك، فاهم؟ ففي وسيله اتصال ما بيني وما بينك. مش هلعبك في بره مكانك، بره في طريق في نظام اجبرك تلعب في حته انت مش عايزها. فدي من ضمن الحاجات المهمه جدا اللي اتكلم عنها. اتكلم طبعا على الاسماء كلها اللي انت اتكلمت عنها، منها موسوندا مثلا، ده اللي كان عمال بيقول لك عليه، هو شايف ان هو مثلا كلاعب كلاعب ان هو خليفه انيستا. يعني هو كان بجد شايفه كده. بس ايه مشكله موسوندا؟ احنا طبعا عرفنا موسوندا اعتزل، يعني لسه معتزل، القرار ده لسه قبل الصيف ده. اعتزل ليه؟ بسبب كثره الاصابات. اعتزل وهو عنده 28 سنه اللاعب ده، فللاسف الاصابات دمرته. يعني هو اتكلم كان نفسه انه يكمل كارير وكده موسوندا. طيب هتكلم برضو على حاجه قالها. قال لك ايه برضو؟ قال لك انا قبل ما
يعني قبل ما اخش السعوديه، يعني اتكلموا معاه انت مثلا رحت بيئه السعوديه، دي بيئه مختلفه تماما عن كل المناطق الاوروبيه. فالراجل اتكلم قال لك انا يعني اتفاجئت طبعا ببيئه السعوديه بحاجات كتير. فقال لك مثلا يعني من ضمن الحاجات اللي انا مثلا يعني من الحاجات اللي هو اختلفت مثلا ان هو مثلا في السعوديه، ودي نقطه مهمه انا عايز اتكلم فيها، اللي هو فكره ان ما لما جم يتكلموا كان لعبوا 6 ماتشات في الدوري. فلما جم يتعاقدوا معاه فهو اتفرج، دي نقطه مهمه، اتفرج على ال6 ماتشات بتوع الفريق السعودي ده، وقال ما عملش بقى انترفيو ولا عمل مش عارف ايه، لا هو قال لهم انا ملاحظ ان الفريق ده عنده مشاكل 1 2 3، قال كده الرئيس النادي اللي بيتعاقد معاه، لان بيقول لك رئيس النادي اللي بيتعاقد معاه ده بعت له على الانستجرام رساله قال له انا عايز اتفاوض معاك يعني. فدي من ضمن الحاجات اللي بتبين ان الراجل ده قد يكون ان مثلا جون ادوارد اللي هو بيتفاوض معاه فرجه على الزمالك اكيد. فاداله مثلا خلفيه ان انت مثلا تشوف ايه المشاكل تتعرف عليها. طيب حاجه ثانيه اتكلم عنها الراجل ده، وهي طبعا البيئه السعوديه وهي البيئه العربيه عامه. قال لك ان هم ما بيناموش، يعني انا جيت لقيت ان هم عندهم الصلاه بتاعتهم، يعني عندهم الصلاه الاولى بتاعتهم في اليوم الساعه 4:30 الصبح. فقال لك انا طبعا دي حاجه ولا اتصدمت منها. تاني حاجه ان هم الزمن الوقت التدريبي بتاعهم كان الساعه 6، يعني الساعه 6 المغرب و7 عشان درجه الحراره عاليه جدا الصبح، فبتقل درجتين كدرجه حراره، فيتمرن في الوقت ده يبقى احسن للعيبه. في نفس الوقت ايه معناها ايه؟ ان هم اللعيبه بتسهر جامد جدا، فبالتالي نومهم هيبقى الفجر لحد ايه الصبح، فبالتالي ايه لحد الظهر يعني. فقال لك دي برضو مشكله في البيئه العربيه والاكل والحاجات دي، ان انت مثلا اللعيبه بتاكل برضو ما بتلتزمش بالاكل الصحي بتاع الاكل الصحي بتاع المفروض ماشيين عليه. فمثلا قال لك انا اتعاملت مع الموضوع ده ازاي عشان كده، قال لك طبعا لما بيجي يكلمهم يقول لهم التزموا بالاكل الصحي ده، فبيقولوا له ما كل الفرق كل اللعيبه كده في الدوري، يعني كل الفرق الثانيه كده في الدوري. فقال لهم انا طبعا تكيفت مع الموقف ده، بس بقيت بزود الحمل التدريبي يعني بقيت بزود عليهم الحمل التدريبي ليه؟ عشان اقول لهم لا التزم بالاكل الصحي والتزم بالنوم الصحي في الوقت الصح وكده. لو عرفت تعمل كده كان تمام، لو ما عرفتش عرفت تلتزم وانت بتاكل كده بالظبط انا ما عنديش مشكله معاك مش هعرف. طيب اتكلم عليها برضو في جزء السمات والشخصيه بتاعت المدرب اللي انا عايز اركز عليها لان دي مهمه جدا. اول حاجه بيقول لك عليها اول ما بروح فرقه بعمل ايه مع اللعيبه؟ اول حاجه بالنسبه له الاحترام. طب انا عارف ان ده كليشيه والله يعني انت لما تيجي تقول واحد الاحترام ان انت تبقى تلتزم، ان انت تبقى كويس، ان انت تبقى محترم في تعاملك، ان انت مش عارف تبقى ان انت يعني بيقول لك ان انت تبقى دايما بتسعى ان انت تبقى ابعد من امكانياتك، يعني تعلم من قدراتك ان انت تبقى اعلى من قدرتك على التحمل اصلا، انك تبقى تتغلب على ده، ان انت دايما تبقى بتطور من نفسك. الحاجات دي كلها طبعا كليشيهات بتتقال، لكن هو الراجل بيقول لك ايه في الحته دي تحديدا؟ ان انا الريسبكت حتى قالها بطريقتين، يعني قال لك الريسبكت عندنا في اللغه في اللغه بالفرنش، لو انت اتكلمت بالفرنش هيبقى عندك في طريقه تقول بيها انت، وفي طريقه ثانيه تقول بيها انت. انا ما عنديش مشكله مع الطريقتين، دي طريقه محترمه اكتر، بس انا ما عنديش مشكله تقول لي كده باي شكل انت عايز تقوله لي. تتعامل معاه ما يهمنيش الكلام. الاحترام بالنسبه لي الاحترام في الفعل، دي مهمه جدا. قال لك يعني تيجي ملتزم في التمرين، تيجي تلعب تعمل التمرين، انا لما اقول لك تمرين تلتزم في الملعب بتبقى انت راجل بتلتزم تكتيكيا بالافكار اللي انا بقولها لك والحاجات اللي انا بقولها لك تلتزم بيها بالظبط في الملعب. فالديسبلين حرفيا ان انت تبقى في كل حاجه في التمرين انا بختصها لك، ما تداش متضايق منها، ما تبقاش وقال لك حرفيا قال لك انا في اول محطه ليا، وشوف هو عنده كام سنه ماشي، لما اول محطه ليه جاء لعيب كبير في النادي عنده قال له انا كان ما التزمش يعني وشاف نفسه وبتاع في التدريب بتاع. اما المدرب بيقول لك انا اول محطه ليا تدريبيه ومع ذلك خرجته بره، هو افضل لعيب في الفرقه ومع ذلك خرجته بره السكواد. وقعد بعدها مؤتمر صحفي كامل ماشي، الناس بتساله اللعيب ده مش متاخد ليه في السكواد، قال لك انا ما قلتش ما سميتش في اللاعب خالص، ولكن انا قلت ان هو مش جاهز ماشي.
ولعب الماتش وكسب وكسب الماتش، وده اداله قوه في اوضه اللبس. تمام. كل دي انا بتكلم فيها ليه؟ عشان اتكلم ان الراجل ده يعني سماته وشخصيه عامله ازاي. هو اصلا دارس علم نفس، عرفت ان هو دارس علم نفس. لا هو واخد اصلا كذا لايسنس عشان يعرف يتكلم في اوروبا كده. ف دي كده الحته اللي هي ايه شويه. طب الحته بقى الفنيه، الراجل ده ايه وايه شكليته الفنيه وبيفكر ازاي؟ هو الراجل وصف نفسه ان هو ايه؟ قال لك انا كنت في الاول بادئ كاريري كمدرب ان انا ردة فعل، يعني انا بشوف المنافس بيلعب ازاي واحاول ان انا العب على ثغراته والعب على مزاياه. ماشي. بعد كده في الكارير دلوقتي ليا وبقالي فتره ولحد اخر كاريري، لا انا بقيت ماشي، بقيت مدرب اكتف او مدرب فعلي، مش رد الفعل، بقيت مدرب الفعل. فبقيت بركز ان يبقى ليا نهج عام وسمات شخصيه لفرقتي مش هتتغير. السمات دي معينه جدا، مهمه جدا بالنسبه لي، مش هغيرها مع اي فرقه. هيبقى فيها مثلا تغييرات تكتيكيه بسيطه اعدلها، ولكن السمات العامه للماتش او الفريق انت تقدر تشوفها من انت من غير ما تتفرج، من غير ما تعرف ان انا بلعب. ف دي نقطه قالها. طب وقال في نفس النقطه دي تحديدا قال لك ايه؟ قال لك انا مثلا كان بيدرب الفريق اللي هو في الدرجه الثانيه في بلجيكا، وصعد بيهم للدرجه الاولى. قال لك انا مثلا وانا بلعب في الدرجه الثانيه خلاص، انا طبعا مختلف خالص لما اصعد. انا في الدرجه الثانيه معايا لعيبه جامده اجمد بالنسبه للعيبه الفرقه دي في الدرجه الثانيه. لما رحت الدرجه الاولى انا اضعف زي بيرنلي كده لما يصعد ولا فهيلاقي قابل فرق اعتى منه واقوى منه ومش عارف ايه. فقال لك اتعاملت مع الناس دي ازاي؟ قال لك حرفيا كده، قال لك انا كنت خسران في ماتش 2-0 ماشي، دخلت ما بين الشوطين قلت للاعيبتي كملوا حتى لو تخسروا 8-0، كملوا واضغطوا وكملوا ضغط والعبوا مش عارف ايه. والفريق تعادل 2-2 وبتاع وكمل وفضل مكمل الفريق حوالي فتره بيلعب بنفس النهج ده اللي هو حوالي قال 6 ماتشات بنفس النهج اللي هو كده، لحد ما الفرق بدات تذاكره وتفهم هو بيعمل ايه وبتاع. فالموضوع اتغير وكده. لكن هو اتكلم ان هو ايه؟ انا ملتزم بطريقتي وملتزم بنهجي. خلاص. طيب هل الراجل ده مثلا لما نيجي بقى نبص عليه الراجل بقى فنيا هو عايز ايه دماغه في الجيم في اللعب او ايه دماغه؟ عشان سمعت الناس مثلا بتقول لك ان هو زي جوميز، وده انا مش شايفه بصراحه. يعني هو مختلف عن جوميز. ليه مختلف عن جوميز؟ هو راجل وصف نفسه ان هو ايه، وحتى طلع على فكره برضو في بودكاست تاني، بس انا مش ما اعرفش اللغه دي، يعني ما اعرفش الفرنش. فالبودكاست الثاني ده يعني هو طلع من بودكاستين. البودكاست الثاني ده كان السنه اللي فاتت مع مين بقى؟ مع ساشا اللي هو بيعمل التصريحات بتاعت كل الاخبار، بينزل اخبار عن كل اللعيبه البلجيكيين وكان انفرد باخبار كتير قوي، يعني صحفي مشهور. المهم يعني ساشا ده كان مسميه ايه؟ هو نفس اللقب اللي هو قال انا المدرب ده بالنسبه لي هو الاهم. مين هو المدرب ده؟ بيلسا. قال انا متابع ده قدوته، ده قدوته التدريبيه حاليا وهو كده. طب بيلسا ده بقى ايه من الاخر؟ عشان بس ايه كوره حلوه، بيلعب كوره حلوه، بيلعب كوره حلوه، بس هي المهم المشكله او عندها خصائص. ايه الخصائص؟ زي ما كان ماسك ليدز يونايتد. الخصائص بتاعت الكوره دي غير جوميز مثلا كورته انا بستحوذ على الكوره ودايما ان انا الكوره معايا فبدافع بالكوره. انما خصائص بيلسا لعب مختلف. انا عايز الكوره وعايز استحوذ، بس اهم خصائص ان انا العب فيرتيكال. يعني العب ايه فيرتيكال؟ يعني انا دايما دايركت. بهاجم على طول. الدايركت بالظبط لعب مباشر جدا على المرمى. العب ان انا كل كوره معايا انا مش ببحث ان انا اريسايكل الكوره، لا انا ببحث او ان انا اتحكم في رتم الماتش، لا انا ببحث ان انا على طول ابنتريت. هو كده حتى في اي ماتش. ايه؟ في اي ماتش. يعني لما نيجي نلعب الاهلي تتوقع كده عادي. هو بقى هنا بقى انا هتكلم على الماتشات اللي شفتها. هنا ايه؟ الماتشات اللي شفتها بقى مثلا قدام ايه؟ قدام الهلال، قدام الاتحاد. فرق مرعبه. يعني الفرق مثلا ما بين فرقه الرياض دي بجد، انت لو يعني مثلا بتتفرج على ماتش فرق السماء والارض بجد. اللعيبه يعني واحد بيلعب بفرق شفت بنزيما وحمد الله قدام وكانتي فاهم فابيانو بيلعبوا فرقه فاهم قدام فرقه كلها سعوديين، مع احترامي للسعوديين واجانب ضايعين جدا، يعني ما كانش فيهم غير واحد بس المميز قدام. المهم يعني ورغم كده الراجل بقى صراحه كان في فعلا شخصيه في الملعب.
يعني انا وانا بتفرج لا شايف خسر واتمرمط، بس أنا ده كده طبيعي. انت بتجيب لي باد فايبس. بفتكر كابتن اوسوريو لما دخل يلعب بكابتن احمد فتوح من نمره 6 قدام الاهلي. هو بص، بس هو قدام مثلا الهلال ساب لهم الكوره بس ما عرفش يسيطر عليهم، وده بصراحه مستحيل. يعني انت لو شفت الهلال بيلعب ازاي كان الماتش ده، بالذات الفرقه كلها فايقه، يعني مالكم ومش طبيعيين، لعيب مش طبيعيه، والدوسري يعني مرعبين بجد. فهو ما كانش فيه امل يعني، فاهم انت اللي هو لو واقف على الخط هيجيب فيه جول، فاهم؟ مش فكره بقى دفاع وهجوم وبتاع. فالراجل يعني الملخص بتاع الموضوع ان هو ايه، راجل ليه سيستم هيبقى فيه واضح ان هو بيتكلم عليه كتير. راجل هجومي، راجل بلدي هو هجومي، وان هو يعني عنده كلير، يعني طب سؤال كلير معلش، مين محور اداء الفريق في يعني اللاعب مركز ايه هو محور اداء الفريق مع الراجل ده؟ انا في رايي هو نفس محور هيبقى اداء لو انت بتتكلم مثلا على بيلسا، فاهم؟ يعني لو بنتكلم على بيلسا فهو الديفندر. ديفندر. الديفندر ده هو بيلعب 4 2 3 1. ايه؟ بيلعب 4 2 3 1. بيلعب، لا بص بيلعب، هي دي بقى المشكله، هي بقى ان انت مثلا بتيجي تتكلم عن كوره حاليا عامله ازاي. كوره دلوقتي مفيش فيها مثلا خطه، انت في خطه وانت بالكوره، وفي خطه وانت انا بالكوره بسالك لان هو انا اللي قريته انه بيلعب 4 2 3 هو 4 2 3 1. بس احيانا مثلا بتلاقي الظهير مثلا كان في ماتش الاتحاد مثلا شفت كده، الظهير بتاعه الشمال كان بيبقى مدافع ثالث، فاهم؟ كان بيبقى مدافع ثالث وبيفرد الملعب بثلاثه، وبيخلي الجناح ماسك خط والظهير الثاني طالع ماسك خط، وبيلعب بيعمل بقى حاجه برده من خصائص بيلسا اللي هو نص الملعب الثاني. يعني انت مثلا في اي فرقه بيبقى عنده نص ملعب اثنين على ايوه، ما هو الدايره. 2 دي يعني 2 ديفندرات. انا بقول لك اي فرقه بيبقى فيه اثنين على الدايره، ماشي؟ هو ما بيعملش كده، هو بيخلي واحد على الدايره والتاني بيطلع انت بقى يملى هاف بتتكلم على سبيس. الواحد اللي على الدايره ده. اه هو ده ده محور. محور الاداء بالنسبه له من وجهه نظري. مهم جدا يكون لاعب ذكي يعني جدا. دونجا. ما احنا كده غرقنا. الراجل هتلاقي مثلا، يعني انا اعتقد هتلاقي مثلا بتاع حوالي يعني نص الملعب زي ما بقول لك ده بيطلع يهاجم، ومثلا كان بيلعب ساعتها باثنين مهاجمين، فالمهاجم الثاني بينزل لتحت، وبيبقى الجناح داخل لجوه. فانت عندك هنا ثلاثه، اثنين في الممرات، واحد هنا زي صانع العاب، وظهير طاير، وكان بيبقى فيه جناح مثلا، فاهم؟ ده لما بيحب ايه، لما بيحب يهاجم كان بيهاجم الاتحاد. كان ساعتها نونو سانتو بيلعب تحولات برضه مع الاتحاد. راجل مش ممكن. كابتن مختار. فالمهم يعني في رايي ان هو يعني هل ما بيعرفش يدافع؟ لا هيعرف يدافع. بس بصراحه كانت امكانيات الرياض لا توازي ماتشات. يعني لازم تجيب له لعيب. لازم تجيب له لعيبه. وفي حاجه بقى انا خايف منها، اللي هي ايه، هو دايما يتكلم في مع انه يعني مع ان هو راجل فيديو اناليست وراجل بيحب التحليل ومش عارف ايه وكده، الا ان انا شايف ان هو لما الفرق بتذاكره، فاهم؟ يعني انت لو لاحظت كده في مسيرته او في طريقته في الكلام، ان لما الفرق بتذاكره الراجل تحس ان الفريق بتاعه بيعطل بينزل، فبالتالي بيمشي، فاهم؟ تحس كده في اغلب محطاته بيقع بعد هو شويه. زي اللي قلناه ان هو في تاني في فرق كتير تاني موسم بالظبط. بعد اول 5 6 جولات فتلاقي مثلا هو ماشي بمعدل ثابت، بس مجرد ما الفرق الثانيه ذاكرته وعرفوا بيلعب ازاي، ما بيعرفش بقى اللي هو يحط افكار جديده، يجدد اللعب، يجدد. جايز يكون الفكره جايز، بس انا طبعا ما اعرفش في كل مسيره نادي هو قضاها ايه المشاكل. ما ممكن تكون في مشاكل اداريه، حظه كان وحش هنا بالظبط. هنا. الناس اللي بينافسها عمره ما راح لفرقه مثلا جاهزه، ممكن عادي كل مدرب. وفي نفس الوقت حاجه اهم الحاجات اللي انا شايف فيه ان هو مدرب سنه صغير، ماشي؟ وانت عشان تدعمه في رايي ان انت لازم اللعيبه اللي تجيبها لازم تكون صغيره، لازم تبقى ضغط عالي، تعرف لعيبه تقدر تتحمل بدنيا القصه دي، لان بدنيا هو المفروض بيلسى ضغط في كل شيء. بيلسى بيلعب مان تو مان، الاجريسيف مان تو مان، يعني كل لاعب بيراقب لاعب في الضغط، فبالتالي هو رعب في الضغط المفروض. ولكن هنشوف بقى. اكيد هو قال حاجه نقطه، قال ان هو طبعا هم 5 مدربين في العالم اللي منهم جوارديولا، اللي يروح لنادي يقول له انا والله انت فلان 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 يطلع يمشي، وفلان فلان فلان انت يفضل، فانا همشي بطريقتي، فاهم؟ عكسه هو مش مدرب كده، فاهم؟ فهو قال لك انا مش زي جوارديولا، فانا مش هاجي اعمل كده طبعا. فانا بحاول طبعا اعدل افكاري وفقا للحاجات المتاحه ليا. بس فانا عارف ان انا زودت فيها، بس ايه، انا قلت ادي خلفيه كامله للي انا شفته وعرفته يعني.
فاتمنى نجاحه بصراحه واتوقع نجاحه بامانه يعني مع احساس مش عارف بس. تمام، انت سردت كل حاجة، اهو يعني تفاصيل كتير ما شاء الله يعني عن الراجل. هنا ويعني بقى خلي انا بقى نشوف. هنا هوقف وهنا اقول لك هسألك سؤال، نروح لاخر حته ايه هي؟ المدرب برضه. لا نبعد بقى كفايه مدرب. هنتكلم عن آه شيكابالا. حلو قوي. نبص للكاميرا بقى عشان عايز اقول حاجة. بس الكون لو حوش ضحكاته هتكون تحوشته في شيكابالا، وشوية عشق من الفاخر، وحناجر بتزق حناجر بتقول له اتدلل وتعالى. شيكابالا اللي الكورة قالت له الحقني وبطل تتخانق. شيكابالا اللي الكورفا نادت له اياك تتجنن وتفارق. الواد ابو ورث في 100 عقبة، شيكابالا السليل الخيالة. شيكابالا الواد ابو 16 الشابط في حليم وفي حازم. شيكابالا الشاب العشريني اللاطم من صفتي وغانم. شيكابالا الراجل التلاتيني الباصص لتاريخ متحسر لسنينه الباكية الشقيانة. الباصص لتاريخ متكسر لسنينه الباكية الشقيانة، كآثار مرصوصة بتتحسر على مجد تعذب ويانا. السلام دي السلام. طبعا مش كلماتي عشان الناس ما تفتكر. عارف كلمات لا، مين بقى؟ كلمات الشاعر أحمد إسماعيل. واحد كان كاتب شعر عن شيكابالا، بس أنا قلت ده وقت مناسب إن إحنا نقوله. طيب انا عايز اسالك سؤال، يعني شيكابالا اعتزل، انت شايف الموضوع ازاي وايه رايك؟ عايز أتكلم عن نقطة دايما بتتقال إنها حاجة إنها تخليني يعني إن إحنا نتكسف منها، وأنا شايف بالعكس دي حاجة تخليني أحب شيكابالا أكتر. إن الناس بتقول لك جمهور الزمالك في وقت من الأوقات شتم شيكابالا، وده حصل في ماتشين. حصل في موسم 2008 2009 في ماتش الشرطة، وحصل في الموسم اللي قبله تقريبا في ماتش غزل المحلة. الماتشين دول الجمهور هاجم فيهم شيكابالا. كان النادي بيمر بفترة صعبة جدا، وطبعا ده نجم الفريق. فالجمهور مع سوء الأداء مع الكلام ده الجمهور انفجر. أنا الحاجات دي، هل شيكابالا لما يلاقي مثلا هو أحسن لعيب في الفرقة والجمهور بيهاجمه، أنت لو مكانه هتعمل إيه؟ مع السلامة، همشي. طيب ان اللعيب يشوف الكلام ده ويستمر معايا طول مسيرته، دي حاجه تخليني احبه اكتر. دي حاجه تخليني احبه اكتر، وهو ده اصلا اللي احنا بنتكلم فيه بقالنا سنين. ان اللاعب ما يتحداش الجمهور. يعني انت لازم تقدر ان الجمهور في وقت من الاوقات بيبقى غضبان. زي حازم امام، بالنسبه لي اللقطه دي ايقونيه. حازم امام وهو خارج لما كانوا بيسالوه الجمهور بيقول لك كفايه، قام قال لهم ده رايهم، وقام قايل للراجل يعني المراسل ده رايهم، والناس دي طلعتني فوق كتافها، فلما دلوقتي تهاجمني لازم احترمهم. دي افضل حاجه. عمرك ما ترد على جمهور. عمرك ما احنا بنشوف لعيبه انصاف لاعبين، معلش انا اسف يعني بترد اللعيبه دلوقتي بترد على جمهور. لما جمهور يهاجمه معلش يعني، حتى والله مش من الزمالك يعني، انا سيبك من الزمالك في الاهلي. انا شفت تصريح لرامي ربيعه على فكره استفزني، انا مش هلاقي بس تصريح استفز. لما كان طالع مع الشباب بيقول قابلت واحد بيقول لي انت ما بتعرفش تلعب، فقمت قايل له ما تشجعش النادي طول ما انا موجود طالما انا ما بعرفش العب. هو ايه ده؟ يعني ايه ده؟ يعني واحد اصلا مش مستفيد اي حاجه من تشجيعه للنادي غير انه بيحب النادي، وانت لعيب بتاخد ملايين. يا عم الطبيعي انت اغبى حاجه الردود دي. اذكى رد ساعتها انا اسف ان شاء الله خليك تحبني، هتلاقيه هو نفسه اتحرك. انا كان بيعجبني شريف اكرامي جدا في الموضوع ده على فكره. شريف اكرامي من اكتر الناس اللي بتعجبني في الموضوع ده. من ايام ما كان في الاهلي كان على تويتر الناس بتلاقي واحد داخل يتريق عليه ويردد عليه قايل له يا عم ماشي كتر خيرك. شوف ده ذكاء. ما تنجرفش ورا الجمهور ابدا ابدا. فدي نقطه انا كنت عايز اتكلم عليها. تاني حاجه، شيكابالا مش اسطوره. شيكابالا مش اسطوره، بما ان انا برضو انا بالنسبه لي الاسطوره ده هو اللاعب اللي ضحى عشان النادي. تمام. شيكابالا ضحى عشان الزمالك كتير جدا، ده غير امكانياته المرعبه. بس الناس كانت بتقول لك شيكابالا مش اسطوره عشان ما خدش بطولات. لما كنا بنقول طب يا جماعه ده الراجل بيعمل كل حاجه في الكوره بس اللي معاه مش مساعدينه. موسم 2010 2011 شيكابالا احسن لعيب في مصر، شيكابالا هداف الدوري. الناحيه الثانيه بينافس منتخب مصر، الاهلي ساعتها منتخب مصر. وكان من احسن فترات المنتخب مصر في يعني
كان الفتره دي كان مصر مش ممكن، كان فيها كميه مواهب غير عاديه. الاهلي هو المنتخب الأهلي. الاهلي ما عدا 2، بالظبط. حسني عبد ربه وعمرو زكي، بالظبط. بقيه المنتخب كله اهلي. فاهم؟ يعني كان بيلعب الزمالك بيلعب اقوى جيل في تاريخ مصر بيلعب منتخب مصر يعني، وتنافس الناس دي وتبقى قريب من انك تكسب الدوري. والاخطاء التحكيميه ساعتها طبعا ماتش المقصه والحاجات دي يا عم مش مهم، اخطاء تحكيميه نافست الناس دي بعمرو الصفتي واحمد غانم وفتح الله وعاشور الادهم وحسام عرفات وشويه عيال ناشئين، تمام، ومهاجم احمد جعفر والكلام ده، مش كمال. لا بس هو ما خدش بطوله، مش اسطوره. طب يا ابني ده خد بطولات وهو صغير، ما هو لحق فرقه حسام حسن وحازم امام والناس دي لحقوا. لا ده كان عيل صغير. طيب ماشي، رجع في 2019 شيكابالا، من 2019 ل 2025 طبعا رجع في النص فتره تانية، بس اخر مره لما مشي ورجع كان رجع تاني في 2019. شيكابالا في الفتره دي لم بطولات كتير جدا، كسب مع الزمالك 2 دوري و2 سوبر افريقي وكونفدراليه و3 كاس وسوبر مصري، لم بطولات كتير. ففجاه شيكابالا اللي مش بيكسب بطولات ده بقى محقق 19 بطوله في مسيرته، منهم 18 مع الزمالك. لا اصله دلوقتي البطولات اللي كسبها هو مش مؤثر فيها. القضيه دي يعني شيكابالا دلوقتي البطولات اللي كسبها هو مش مؤثر فيها. لا ده الدوري 2020 2021 جاب جون واحد، هو في الاهلي على فكره الجون الواحد. ده دوري 2021 2022 جاب جون واحد. طيب يا جماعه هو انتوا بتحكموا بيها كده؟ ده شيكابالا فعلا كان ليه دور كبير جدا في الدوريين دول. ده دوري 2020 2021 ده شيكابالا اساسي في معظم ماتشات الدوري مع كارتيرون. ده دوري 2021 2022 ده احنا كنا بنلعب الاهلي في استاد السلام ماتش 2-2، الاهلي متفوق علينا ب5 نقط، الاهلي يكسب فرق 8 نقط الدوري خلص، وفريرا كان لسه جاي ساعتها، فاكر كان خارجين من افريقيا وفريرا بيحاول يصلح الدنيا. الشوط الاول خسرانين 1-0، الشوط الثاني شيكابالا بينزل بيصنع الهدف الاول لبن شرقي وبيسجل الهدف الثاني، والاهلي بعد كده بيتعادل، بيخلص الماتش 2-2 وبيفضل الفرق 5 نقط، والاهلي بعدها بيخسر من سموحه وبيخسر من بيراميدز وبيقع ماتشات كتير جدا، والزمالك بياخد الدوري في ماتش انت لو خسرته مع السلامه. الاهلي فرق 8 نقط باي باي. شيكابالا. طيب يا عم الكونفدراليه 2024 هو انت مش كنت هتخرج من ارض سولار وخسران هناك 2-0 وخسران الشوط الاول هنا 1-0؟ الشوط الثاني مين اللي نزل؟ برضو اول ما نزل في شكل الفريق اتحول وجاب لك جون وعملت ريمونتادا انك كسبت 4-1 وانت كان ساعتها ظروفك سيفت، لان انت الفريق ده المفروض اصلا ما تخشش معاه في الحوارات دي يعني، بس ما علينا. ماشي، الكاس ده الكاس الاخير ده وانا مش في دور ال 16 كنت بلاعب مودرن فيوتشر وبلعب معاهم اكسترا تايم ومتعادل 1-1، مين جاب لي جون كسبني 2-1؟ شيكابالا. ما ممكن اروح ضربات جزاء اطلع. لا اصل هو مش مؤثر في البطولات اللي هو اخذها، اصل هو السوبر الافريقي كسب 3 سوبر افريقي على فكره. شيكابالا هو اللعيب الوحيد اللي كسب ال3 سوبر افريقي، كسب السوبر افريقي بال3 ديزاينات بتوع الكاس بتوعه، يعني 2003 كسبه كان تصميم، 2020 تصميم، 2025 تصميم ثالث. لا اصل هو ال3 اللي كسبهم ده في 2003 نزل اخر 12 دقيقه، وفي 2020 و2025 ما لعبش. يعني مش عارف يعني هو اي حاجه وخلاص اللي هو الراجل. تاني حاجه هو ايه مقياس الاسطوره اصلا؟ ما كل نادي ليه اسطورته، يعني مثلا اودينيزي بالنسبه لهم ديناتالي اسطوره عشان هو فضل في النادي طول عمره ولا عمره كسب اي بطوله. جيمي فاردي ده مش اسطوره في ليستر. فانا يعني الموضوع ده كان بيستفزني بصراحه، حته الاسطوره. لا شيكابالا اسطوره، تمام، واسطوره غصب عن اي حد يعني. وانت بقى؟ انا هنا عن خاطب الكاميرا ليه بقى؟ ان انا نفس الحاجه اللي في حاجه بتنرفزك دي، انا حاجه بقى بتنرفزني في الجماهير. ايه بقى؟ جماهير تيجي حد يجي يقول لك انت بتحب اللاعب ده فبتدافع عنه، انت عاشق للاسطوره دي اللي هو كده، ما انت بتفضله اكتر من الكيان.
انت مش عارف شيكابالا ده، انتوا شبيحه شيكابالا انتوا. يا جدعان يا جدعان يا جدعان، هو شيكابالا ده ايه؟ يعني هو شيكابالا ده مين؟ شيكابالا ده راجل بالنسبه لي انا شخصيا، انت بقى واحد مش شايف كده مش عارف ايه، هو جزء لا يتجزا من الكيان، ويمكن يكون هو اسطورتي. انا عشت معاه من الطفوله، انا راجل عندي 30 سنه تمام. انا عشت معاه اغلب فترات حياتي اللاعب ده، فبالتالي وانا بتفرج على كوره عشت مع شيكابالا، فده كل تفاصيل حياتي عشتها مع شيكابالا. فانت مستكتر عليا ان انا راجل ان انا احبش النجم ليا ليه؟ انت ايه الفكره اصلا يعني؟ ولا ما يا عم تحبش انت النجم؟ مالك؟ اه انا يا عم انا معتبر يا عم احمد غانم سلطان اسطوره. انا بالظبط، ويا عم انا هنجمه وده نجمي وهنجمه. الناس بتقعد تقول لك لا اصل السيستم والنظام واللاعب ده بيبوظ النظام او معلش وانت انا اسف، بتضر معلش من الكيان. غير ما اقطعك يا احمد بالمناسبه، يعني انا عشان برضه فكرتني، الناس بتقول لك لو شيكابالا كان انضم للاهلي ما كانش هيبقى بالحاله دي. انا ما اعرفش ايه الحاله دي، لان شيكابالا ما شاء الله، والناس بتقول ان هو مش ملتزم، هو فعلا انا بقول لك اثر في حق نفسه، قعد في الملاعب لحد 39 بالظبط، وشويه كسر ال 39. طب هو صالح جمعه ده ما لعبش في الاهلي؟ ما بالظبط يعني صالح جمعه ده ما لعبش في الاهلي؟ هو موهبه جباره، هو ايه وصل ليه؟ ما هو لعب في الاهلي، ما قومتوش ليه؟ طالما الزمالك هو اللي بيبوظ اللعيبه. انا عندي مشكله كبيره جدا مع فكره ان انت تقول لي انا مع جماهير هنا الزمالك بتقعد تهاجم لي الاشخاص اللي واحد زيي بيحب شيكابالا او بيحب نجم فريقه. دي حاجه مش منطقيه. هو يعني ازاي؟ او كل الانديه اللي في الكوكب كلها والرياضات اللي في الكوكب كلها بتحب نجومها يا جماعه والله. يعني مش ده ضد السيستم، ده مش هيبوظ الكيان، ده مش هيضرك والله لما تقول انا بدافع عنه واحبه وان انا بعشق اللعيب ده وان انا امجده. همجده اعشقه. انت اصلا معلش يعني انت عايز تقول لي انت سيستم؟ يعني السيستم ده انا معلش انا اسف يعني انت شايف ان الفريق ده حرفيا الزمالك ده طول عمره ماشي يعني بسيستم؟ ولو شيكابالا مش موجود كان هيمشي بسيستم؟ ده هو اصلا المتنفس بتاع النادي ده، والحاجه اللي احنا اللي وصلت ليها كده بسبب تكبيرك للنجوم. يعني ان انت فعلا بالنسبه لك النجم ده حاجه بتكبره جدا بتعليه السما، ودي حاجه مهمه. واي نادي في الدنيا كده مفيش حاجه اسمها ان انا مش انا هشبعه. يا عم انا راجل، يا عم انا اقول زي ما انت تقول انا بحب الزمالك جدا، لكن بسبب ان انا بحب الزمالك جدا بحب شيكابالا جدا. لان شيكابالا ده راجل مع احترامي ناس تيجي تقعد تقول لي انت يعني انت ضد يعني ان شيكابالا ده راجل مش ملتزم في حاجات اوقات كتير. ماشي يا عم هو مش ملتزم، هو راجل انت شايف ان بيئه الزمالك دي اصلا تدعو للالتزام ده؟ كل اللعيبه صباح الفل يعني، كل حتى اغلبيه الناس اللي بتخرج من ولاد الزمالك وبنتكلم عليهم كاولاد الزمالك ماشي بيخونوا الزمالك بعدهم حتى في الاعلام. فالراجل ده طول حياته من اول ما بدا لحد كده على يا راجل عمره ما كان ضد الزمالك في اي حاجه. يعني حتى هو بيعمل غلط اكبره على نفسه مش على النادي. يعني شيء بشع بصراحه بشوفه من الناس اللي هي بتبقى كده وبتيجي تهاجم الجماهير، تيجي تقول لك من جماهير الزمالك. يا عم جماهير الزمالك دي اللي هي اصلا الحجر اللي موقف النادي ده. اقسم بالله لو في اي جماهير في الكوره في الدنيا كلها مكان جماهير الزمالك قسما برب الكعبه ما هيحصل، النادي ده ما هيقف يوم بسبب اللي احنا فيه، مستحيل. فما تجيش تقول لي لا الزمالك لا شيكابالا جزء من الكيان اصلا. شيكابالا جزء من الكيان. فدي اول نقطه. تاني نقطه انا قاعد بتكلم فيها ودي برضه نقطه بتتنرفزني جدا بصراحه، وهي احد اهم الحاجات اللي انا يعني بتكلم فيها، ان هي شيكابالا ده اصلا عامل ازاي. يعني شيكابالا ده انت دلوقتي راجل ده انت كنادي عمرك ما دافعت عنه. يعني احنا بنشوف فينيسيوس جونيور مثلا في الملاعب راجل بيتعرض بس كده شويه حاجات من حاجات قويه، حاجات قويه جدا ماشي بتشوفها في الملاعب الاوروبيه. شفنا بيريز عنصريه عمل ايه، جدا. بيريز جابه وقعده جنبه. عنصريه جدا. بس النادي دايما بيدافع عنه. لعيبه الكوره دايما يعني حتى في البالون دور بحاجه سنويه لما البالون دور قال لك رودري وتعرف كل لعيبه ريال مدريد ما راحتش. كل اللعيبه النادي بيدافع عن اللاعب بشكل مستميت ماشي. في بره في ايطاليا لما بالوتيلي بيتعرض للحاجات الاهانات العنصريه
كان كل الناس كلها بتدافع عن القصه دي برغم عقليه بالوتيلي، برغم عقليه بالوتيلي، حط دي مع نجم، برغم عقليه بالوتيلي بيدافعوا عن اللاعب، بيدافعوا عن، لان دي مبدا. انت هنا في مصر عملت ايه؟ وهنا انت كنادي عملت ايه؟ انت ما عملتش حاجه، ما قدمتش ابدا. الراجل ده صغير جدا من اسوان طب ومن انا من بيئه. خليني ان انا ابقى الطرف الاخر، اقول لك طب عمرك ما ماشي، دافعت عنه. ماشي كابالا، ماشي انت بتتكلم على نقطه ان الزمالك ما دافعش عنه. الزمالك ما دافعش عنه، عشان كنت اكلمك والمنظومه في نقطه الاعلاميه عمرها ما دافعت عنه. ان هو تعرض لهتافات عنصريه، كنت اقول لك طب ما هو عشان بيستفز جمهور، فالجمهور بيضطر. لا، ما انا اسف، ده مش مبدا اصلا، يعني ان انا ابقى عنصري عشان جماهير، انا بستفز الجماهير او وات ايفر، انا عمري دي حاجه بره الحياه، يعني دي حاجه اصلا بره الدين، يعني فاهم؟ فدي حاجه مش مقبوله اصلا انها تبقى موجوده، فاهم؟ والناس ما عمرها ما بتتكلم عن القصه دي، يعني الناس ما حاولتش حتى لحد اخر عمره والله ما دافعوا عن النقطه دي، فاهم؟ الناس بقول لك كانوا بيروحوا بالاستاد بفول سوداني لا وحاجات زي وبعدين كده. حتى لو ايه نتكلم ده؟ ان دي كانت حقبه لشيكابالا فعلا، يا عم كان بيعمل كده، انا همشي معاك كده، هو كان بيعمل كده رد فعل، بس انا همشي معاك يا عم ان هو الشيطان. شيكابالا لما كبر بطل الحاجات دي خالص، يعني شيكابالا بطل الحاجات دي خالص. حصل ايه بقى؟ حصل ان في 2020 جمهور الاهلي راح عند المقابر ان هو يصور فيديو، بيوصل ان ده انا بص رايح الاهانه، المقابر ان انا بص اصلا يا عم سيبك من شيكابالا، انت حرمه المدفن ده بالظبط دي مش فين؟ ممكن، فاهم؟ لا يعني يا جماعه، اللاعب ده لا خلفيه، الخلفيه الحضاريه بتاعته من مصر، الراجل وبعدين انا بنى عايز نفسه اقول لاي بنفسه حد، حاجه. تخيل مثلا ان انت مثلا في الملعب، كل واحد طبعا امه بالنسبه له وهي اغلى اه حد، تخيل انت 40 50 الف بيشتموا والدتك، حط نفسك مكان كده الشخص، 40 50 الف واحد بيشتموا والدتك. يا مش عم ممكن. مش هقول لك ان انت ممكن يا عم تتماسك، يبقى انت شخص عندك ثبات، إن في شخص. بالظبط. وبعدين برضو حاجه تانية، الناس بتحاسب شيكابالا على اخطائه في مسيرته كانها حساب غير عادي. كل لعيبه الكوره في الدنيا كلها في كل الاماكن الحضاريه اللي هم مهيئين لهم كامب كامل، معسكر كامل بيحمل لاعب ماشي، ومع ذلك لا بيطلب. بنشوف لامين لا يامال بيغلط. دلوقتي، بنشوف لا كل وبعدين حاجه، عايز اقول لك كل في حاجه. في لقطات شهيره جدا للعيبه كبار جدا كانوا بيعترضوا على تبديلاتهم. يعني انا بالظبط. في لقطه ما انساهاش قبل فرانك ريبيري، فرانك ريبيري وانشيلوتي خرجوا، انشيلوتي طبعا علشان ده انشيلوتي، ريبيري اتعصب ليه، اما انشيلوتي جايبه كده وبايسه، قام ريبيري ضاحك عشان انشيلوتي طبعا الموضوع خلص، فاهم؟ فايه، فاللعيبه بتعصب جدا. وكمان حسن شحاته ليه يعني حاجات كتير مع شيكابالا ان هو ما كانش بياخده، حتى لما خده في 2010 لعبوا 60 دقيقه طول البطوله. فايه، فكل دي تراكمات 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 ادت ان هو في وقت انفجر، بالظبط. انفجر خلاص. وبعدين يا عم وعادي، غلط يا ويا عم عم ماشي، ايوه بس ايه، انت انت يا هتعمل عم مشاكل ياما معايا؟ شفنا لعيبه عملت كده. ايوه ياما لعيبه غلطت وهتغلط وهيحصل اخطاء، انما هو مش ملاك، هو انسان، هو طبعا مش الناس للاسف والله بجد ان احنا عندنا مشكله ان الناس بتنسى. ها. يعني في ناس بتطلع تتكلم انا ايه اولهم الناس اللي بتنسى. احمد بلال مثلا كان ليه لقطه 2010 ماتش الاهلي وحرس الحدود نهائي كاس مصر، في الاكسترا تايم حسام البدري قومه عشان هينزل ولبس التيشيرت وهينزل، بعد كده قام مرجعه تاني، وللماتش راح ضربات جزاء وما نزلش. احمد بلال ليه لقطه وهو بيقلع الفانيلا وبيرميها، كان بيلبس فانيله التسخين تاني، بيقلع الفانيلا وبيرميها. طبعا عمر ما حد هيفتكر اللقطه دي. بس انا بقول لك ان ده بيحصل كتير جدا، بس طبعا ايه شيكابالا عشان هو فعلا لعب في الزمالك فهو كده. لحظه من اللحظات اللي انا حاسس ان انا، يعني في واحد وصفها في بوست كده قريته، قال لك تحس فقدت جزء كده منك، يعني فاهم؟ فبيعتذر له، اه ودي انا حقيقه عندي بصراحه. احساس اللي هو لا ده اكيد شيكابالا هيبقى اه موجود يعني يعني، فاهم اللي هو إيه، مش ممكن وحتى يعني. الناس طرحت الفكره ان انت يعني هشام عبد الوهاب طبعا قال لك يبقى اه خليه ينزل يعمل الاحتفال بتاعه لما يعمل يكسب البطوله. يا ريت والله. اه وعايز اقول لك حاجه، شيكابالا من اول ماتش لعبه 2003 شيكابالا، انا فاكر المباراه دي كنت بتفرج في عليها مع اخويا يعني، وشيكابالا جاب جون في المحله، ده كان عندي كام سنه 8 سنين، دلوقتي احنا كسرنا ال 30 يعني. طبعا مشاعرنا كزملكاويه لازم تحب الراجل ده، انت ده جدا. عشره عمر، اه بصراحه يعني يعني عشره تحس عمر. ان انت طفل وشبيت وكل حاجه معاك. حاجه صعبه. وبعدين عايز اقول مفارقه برضو حد قالها يعني،
ان شيكابالا اول جون في حياته كان في الشبكه اللي هي شمال مقصوره استاد القاهره في المحله، وضربه الجزاء الاخيره بتاعت بيراميدز كانت في نفس الشبكه. فدي برضه كانت مفارقه يعني. نتكلم بقى دلوقتي عن تصريحات شيكابالا مع ابراهيم فايق. فنبدا كده ايه، انا مجمع شويه تصريحات قالها كده، فنتكلم عليها بسرعه كده، نحاول ننجز الموضوع شويه. قال لك ايه؟ اقول لك اول حاجه بقى هسلم الرايه لجمهور الزمالك. ماشي. يعني قال لك انا كنت، قال لك انا جيت مع ابراهيم فايق وكنت قبل السنه اللي فاتت يعني، وقال لك انا كنت بقول مع سلامه زيزو وبتاع كده. فقال لك دلوقتي انا هسلمها لجمهور الزمالك بصراحه، وانا شايف ان هي دي الحاله وهي دي المشكله. هو خلاص مش واثق في اي لعيب. وهي دي المشكله اللي احنا بقينا فيها بصراحه. بس يعني نامل ان شاء الله ان ايه، يعني بقى الجمهور يعرف يمد لاعب من اللعيبه اللي هتظهر، يمده بالشخصيه دي فوق التلفزيون. انا شايف عمر جابر هو طبعا موجود وكابتن قيادات الزمالك وبحبه جدا بصراحه، لكن انا بتكلم ان هو انا ما بحسش الشخصيه اللي هي ايه، فاهم، اللي هي تبقى مسؤوله او قياديه في الملعب. انا فرحت بصراحه بتجديد عبد الله السعيد. مش زملكاوي، هو مصري اكتر او منتخب مصري اكتر، محترف. لكن لكن شايف ان هو هينقل شويه من الحاجه اللي الجماهير عايزاها، فاهم، اللي هي فكره اللاعب الكبير، لاعب الشخصيه الكبير ده. ممكن ده يبقى بشكل جزئي في تسليم الرايه. ماشي. ماشي. ايه رايك في قرار بحجب الرقم 10 بتاع اداره الزمالك؟ انا شايف ان هو يعني لازم، ده كان لازم. ليه؟ لان كانت مين هيلبسه؟ بالظبط. اوباما كان لابسه قبل شيكابالا تقريبا، مش فاكر. اه. ايوه اوباما صح. اوباما كان لابسه. ايوه. ولا اوباما كان لابس 4؟ هو لبس من 10 ولبس 14. لا لبس الاثنين. لبس الاثنين، بوظ لنا الاثنين يعني. اوباما ده انا اسف، ده اوباما بالنسبه اللي احنا بنشوفه دلوقتي كواليتي. ده راجل، ده احنا كنا جاحدين يا عم، احنا اسفين. ابراهيم حسن بالنسبه للموجودين ده كان لاعب. ابراهيم حسن ده افضل. انت عارف كان مقعد مين دكه يعني؟ مش عارف. لازم على الاقل قرار الحجب ده حتى مؤقتا يعني. لا انا شايف ان هو انت شايف على طول، لانك شايف حاليا الوضع صعب، بس لو جه لواحد تحس ان هو فعلا موهبه تستحق اديها. لا بس يعني عايزه يفضل عارف ده، يفضل رقم كده اللي هو ختمه زي توتي فروما. يعني بصراحه نخليها زي انه رقم مؤثر قوي يعني. 10 ده كل الناس بتحب تلبسه، بس انا بصراحه شايف ان هو فعلا قرار عظيم من المجلس بمعاونه جون. مش افتكرت كده، كان باسم مرسي في وقت كان نفسه يلبسه، اسماعيل كان بيتخانق عليه هو وحد مش فاكر مين. فاكر القصه دي بس مش فاكر تفاصيلها قوي. اسماعيل يوسف ده بحبه جدا صراحه، بيضحكني جدا. ثالث حاجه بيقول لك رفضت طلب عبد الواحد في الجلوس مع مجلس الاداره للمطالبه برحيل جروس. كان الكلام ان هو، فاكر انت كان فتره كده طلع اشاعات عليه ان هو قال لك انا ان هو مش عايز يتخانق مع جروس وقفل الباب وحوارات كده. كانت في فتره كده قال لك مش كمال متخانق مع جروس، طلع كده كلام عليه. فهو بيقول لك انا اصلا يعني ابو واحد سيد اقترح عليه من فكره ان هو يقعد مع الاداره انه يمشي جروس، فاهم. فهو رفض عشان ومع ذلك برضه طلع عليه تصريحات ان هو، او مش او طلع عليه اخبار ان هو الراجل اللي بيقود حمله ضد جروس، وان هو مش عارف، ان هو الراجل الشيطاني يعني. ده دايما بيحصل معاه، ان هو اللي مشى جروس. ف فده ايه تصريح كمان. قال لك بقى حاجه، قال لك جوميز، دي نقطه مهمه. قال لك جوميز لايق علينا لانه كان عايش مشاكلنا يعني. قال لك كده يعني. انا مش عارف انت بتشوفها ازاي بصراحه، بس انا شايف ان تصريح مهم ليه؟ ان هو فكره، قال لك يعني كان بيتكلم ان هو عارف الظلم اللي يعني انا لسه شفته من اللي عايز يقوله، يعني ان هو حاسس بالظلم اللي بيكون تعرض له، وبيعاني مع المنظومه وبيعاني مع الاداره وكده. ففكره ان يبقى في مدرب حاسس ده دايما معاك وبيوصلك كده، فدي مهمه. وانا شايف ان البروفايل ده على فكره بيلائم يانيك فريرا بصراحه، ان هي الحته دي انا بشوفه كان بجد غير عادي على الخط يعني. هتلاقيه متفاعل جدا على الخط ودايما بيعتمد على التحكيم. انا بحب كده بقى، دي انا حاجه بحبها يعني. احنا مفتقدينها في الزمالك، ولو جيب جون بيحتفل وكده. لا وبيتخانق كتير مع الحكام والحاجات دي.
احنا عايزين كده. يعني حتى كان بيتكلم في البودكاست بعد اول ماتش قاف. ايوه يا عم كان هو برضه يعني كده المدربين الحماسيين جدا. اتكلم تصريح كمان، هو التصريح رقم 5 بيقول لك بقى ايه، احمد بيتكلم عن احمد مجدي ان هو مدرب شاطر جدا واتظلم جدا، الناس لبسته ان هو عايز يمشي من الزمالك ومش عارف، قال لك ان هو كان كده كده ماشي، بعد اسبوعين هيمشي، فقال لك هو راجل اختار ان هو يكمل. انا في دي النقطه دي انا عايز اتكلم فيها، ولا انت عندك برضه تعليق فيها؟ انا عايز التصريح ده بصراحه انا بقدر المدرب ده احمد مجدي ده جدا، بحس ان هو مدرب. انا قادنا ماتش المصري، شفت كنا كويسين. كنا كويسين قوي كشكل فرقه بصراحه. انا شايف يعني ان الناس يعني ايوه ماشي، احنا ما بنحبش المدربين المصريين ومش عارف ايه، بس لو في ان انت مثلا خلاص اتأزمت، حاول تشوف يعني مدرب زي كده ده بجد اديله فرصه. يعني لا ده مدرب كويس بصراحه جدا. انا زعلان منه في حاجه بس احمد مجدي، ان هو طبعا انا بشوفها حاجه مهمه. دلوقتي احنا شفنا طبعا ان مفيش لعيب من الاهلي ينزل اي حاجه لشيكابالا، ودي حاجه طبيعيه لان احنا عارفين المشاكل اللي بين شيكابالا وبين جمهور الاهلي. طبيعي لعيبه الاهلي مش هتبقى عايزه تنعصب جمهور. طيب احنا الناحيه الثانيه ليه لعيبتنا ما تفكرش في النقطه دي؟ يعني انت ليه مثلا لعيب زي حسام عبد المجيد الاقيه عامل لي شير لستوري زيزو بيقول له كل سنه وانت طيب، كاتب له فيها وحشني يا نجم. احمد مجدي نفس الكلام، احمد مجدي برضه نفس الكلام، عمل نفس الحركات دي بتعصبني. الناس ممكن تشوفها هايفه، لا الحركات دي بتعصبني. وانك تعمل لايك دي حاجه تنرفز. الحاجات دي في كلها فيها ايوه عدم احترام للجمهور ايوه. بصراحه. فانت دي حاجه احمد مجدي ما عملهاش يعني؟ عمل كده. عمل لا عمل كده. انا عشان كده بقول لك انا زعلان منه، مع ان طيب انا شايف انه مدرب كويس. انا برضه هو اتكلم عليها حلو هو في الحلقه المفروض يعني مش عارف. اتكلم في تصريح على حاجه برضه سأل، قال لك مستوى التمرين ما كانش كويس مع الجروس، فده بنستنتج منه ان هو ايه، كان بيقول لك يعني ان بومس كان هنا في مستوى التمرين، بعد كده كان هنا بالظبط جروس، بعد كده جيت حاولت تطلع شويه بسيره، فالبدني بتاعك كان وحش جدا يعني. فاتكلم في النقطه دي يعني. فمش عارف ايه اللي حصل لجروس الصراحه يعني، بس هو فعلا كان سيء جدا معانا يعني. بس ما كانش اسوء من بيسيرو. بس هو اتكلم في حاجه، قال لك احنا لما بنقعد اسبوع نلعب يعني لما ماتش بعدين بعد الاسبوع، قال لك ان ده كان بنبقى وحشين قوي مع الجروس، لكن لما بيبقى كل ماتش كل 3 ايام بنبقى كويسين شويه، لان احنا كنا لسه لاعبين ماتش فكان البدني بتاعنا اعلى، لكن الجروس ما كانش التدريب بتاعه عادي يعني بيعلي اللياقه. ده اللي فهمته منه. ماشي. طبعا نتكلم عن ان ضربة الجزاء رقم 10 زي التيشيرت رقم 10، ودي كانت ختامة مسيرة جميلة. ماشي. وبعد كده اتكلم عن حاجة مهمة جدا عايز اتكلم اقولها لك بقى يعني اسالك فيها برضو. هو بيقول لك ايه، بيقول لك اسمي ما كانش موجود في اللي بيشوط في السوبر الافريقي، يعني ما كانش اسمه موجود في القائمة اللي بتشوط، كان اسمه رقم 10. السوبر المصري. اه في السوبر المصري، السوبر الافريقي الحمد لله كسبنا. انا مش عايز وفي السوبر المصري هو كان رقم 10، في اللي الاهلي خده مننا بسبب الضربه اللي ضيعها. هو قال لك انا اسمي كان رقم 10 في القائمه اللي بتشوط، لو هو شاط طبعا شاط بدري. ف ماشي. فده بيقول لك معناه اقناع، يعني ايه اقناع؟ ان في لعيبه قال لك انا كابتن من الزمالك عادي الجماهير تهاجمني وان انا عايز لقطه وكلام اللي طلع عليه بعدها، وهو قال لك انا ما كنتش كده اصلا، انا اساسا اسم رقم 10 كنتش عايز اشوف. وحتى كان بيتكلم بيقول لك في نفس الحته دي، بيقول لك كان في اخر ضربه جزاء اللي هو في نهائي الكاس مع قالوا له بيراميدز. خلي عواد يدخل. ف نستنتج من كده طيب ان هو ايه. عمره ما كان بيدور على اللقطه، ولكن انا اعتبي عليه في الموضوع ده ان هو ما ينفعش ضربه جزاء زي دي. انت حتى لو في لعيبه ما بتعرفش تشوط ضربات جزاء ما تلعبها ليش بالرعونه دي. ده كان عتابي عليه ساعتها. وانت شايف كل اللعيبه بتحطها للشناوي على الارض وبتخش، ما بتحطها ليش عاليه. فهو خانه التوفيق تماما في ان هو ياخد الكره. يا عم ارزعها، ارزع الكره وزي ما تيجي تيجي، بس ما تشوطهاليش بالرعونه دي اللي ضايقتني بس ساعتها بصراحه، ان انا حسيت ان هو ضاعت باستهتار. بس انا اكلمك بصراحه، انما انا عمري ما قلت ان هو عايز لقطه. طب تفتكر ولا كان مين مستحيل يعني، لان هو اصلا لو عايز لقطه طب ما كان ده يعني
مثلا عايز، انت بتقول انه عايز لقطه، هو ليه خلى عبد الشافي يشيل الكاس؟ ايوه ليه خلى ايمن حفني قبل كده يشيل الكاس؟ الناس بتهاجمه في حاجات غريبه يعني هو. عايز لقطه في ايه؟ وبعدين هو كده كده بيطلع يشيل الكاس لانه الكابتن، فدي اهم لقطه. بس انا بسأل السؤال الاخير، يعني انت تفتكر كده مين هو يعني مين اللي رفض انه يشوط عشان كده هو شاط؟ عشان هو كان دفاعنا عنده بحكم احنا الشارع. كان ناقص، كنا شوطنا 6 ضربات، لان احنا عندنا عبد الله السعيد وعندنا المسلوسي ضيع، وعندنا حسام عبد المجيد وناصر منسي وزيزو ومحمد حمدي دخل شوط، دول كانوا 6 شوط، فهو كان السابع شيكابالا. طيب انت كان مين اللي ناقص؟ سيبك من عواد، كان ناقص لعيب زي محمد السيد، تمام، ولعيب زي عمر جابر ومشليه، كان دول الثلاث لعيبه اللي ناقصين. ما اعرفش بقى بصراحه مين، بس يعني انا مش عارف، انا مش عارف، الناس ساعتها قالت مشليه، هو دخل الضربه اللي بعدها وجابها، فانا مش عارف، بس ممكن يكون مثلا محمد السيد عشان لعيب صغير، ما تعرفش، يعني ما اقدرش اتكهن بيها يعني، بس هو واحد من الثلاثه، بما انه كان هو واحد من الثلاثه. أيوة. طيب وهنا نختم. تنسوش اللايك، الشير، السبسكرايب، وإن شاء الله نعمل حلقات تانية كتير وفيديوهات تانية كتير. دمتم في رعايه الله وامنه. وسلام.